ده نينج فان او المعلم نينج فان على سن ورمح. الاستاذ نينج ده هو الاستاذ الفاجر الفشيخ اللي بيكون موجود في اي مدرسه طبيعيه. عارف انت كده عزيزي المشاهد لما يكون عندك استاذ كل الطلاب بيخافوا منه وبيهبوه؟ هو ده نينج فان اللي بيخوف المعلمين والمدير بتاع المدرسه قبل الطلاب. وده مش عشان هو شرير، لا، ده هو بيعمل اللي شايفه صح. يعني على سبيل المثال كان في يوم من الايام مجموعه من 4 شباب حاولوا يتعدوا على بنتين، مسك المضربين بتوعه وراح دعكهم دعك في الارض. بس الموضوع ما انتهاش هنا، لان الاربعه اللي كانوا ضربهم راحوا جابوا اصحابهم، فضلوا كلهم يضربوا في المعلم نينج فان لحد ما اغمى عليه. هو صحيح فاجر بس الكسر تغلب الشجاعه. المهم دي كانت اخر حاجه افتكرها نينج فانج لحد ما لقى نفسه فجاه في الفصل بتاعه. بيبص قدامه كده فجاه بيلاقي الطلاب بتوعه عمالين بيقولوا عليه ان هو استاذ فاشل وحوثاله وبينام في الفصل. بس طبعا بيقولوا مع نفسهم ان هم متوقعين ايه، ما هي الاكاديميه حطتهم في اسوأ واضعف فصل في اكاديميه شينج، واللي هو يبقى الفصل دي. طبعا هنا نينج مش فاهم هم بيقولوا ايه هي اكاديميه شينج ديت وفصل دي ايه وبتاع ايه، لان المفروض ان هو كان استاذ في ثانويه الصين المشتركه، لحد ما بياخد باله من كارنيه الاكاديميه اللي بيكون مكتوب عليه ان هو معلم مبتدئ في اكاديميه شينج. ولما بيبص قدامه كده بيلاقي الفصل بتاعه فيه 5 تلاميذ بس، وبيعتقد ان هو رجع بالزمن او انتقل لعالم تاني، لان لما بيركز كده بيلاقي البنت ديت عماله بتحط ميك اب بس المكياج عمال بيطير وبيحط نفسه على وشها. فهنا اتاكد ان ده مش العالم بتاعه، لان العالم بتاعه كان طبيعي جدا، واستنتج ان هو كده ممكن يكون انتقل لعالم تاني او رجع بالزمن في عالم موازي. وده كان اكتر استنتاج منطقي استنتجه، لحد ما فجاه بيقطع كلامه طلاب الفصل سي اللي بيكسروا الباب وبيدخلوا كده كانهم داخلين زريبه، علشان كانوا داخلين يتنمروا على واحد من طلاب نينج واللي بيكون اسمه تشينج تيان يانج. بيعرفوا ان هم خلصوا السجاير بتاعتهم، وعلشان كده جايين يطلبوا منه فلوس سلف، ولما ربنا يكرمهم كده باذن الله هيبقوا يرجعوا له الفلوس ديت في يوم من الايام، ربما يمكن. طبعا نينج كان عمال بيتفرج على الموقف اللي بيحصل ده وهو متضايق جدا، واخد باله ان ابو نضاره ده اهو اللي بيكون اسمه شي فينج بيقول لصاحبه ليه ان المعلم ما بيعملش حاجه وسايب الطلاب دول بيتنمروا على تشانج. والكلام ده كان عصب نينج لدرجه ان هو اعتقد انه هيغمى عليه، بس لا، الشعور اللي كان بيشعر بيه ده بسبب ان هو بدا يستعيد ذكريات صاحب الجسم اللي هو نينج من العالم ده، واكتشف ان في العالم الموازي اللي هو انتقل ليه فجاه في يوم وليله بدات الناس تمتلك قدرات سحريه. وعلشان الدوله تسيطر على الموضوع ده والناس اللي عندهم قدرات خارقه ما يخرجوش عن السيطره، بدات الدوله تعمل اكاديميات تعلم فيها الناس ازاي يستخدموا قدراتهم الخارقه، والمعلمين في الاكاديميه ديت مسؤولين عن تدريب وتعليم طلابهم علشان يقدروا يسيطروا على قوتهم وكمان يطوروها. وهنا بطلنا نينج اكتشف ان نسخته اللي من العالم ده كان واحد من اقوى المعلمين في العالم، القدره بتاعته كانت فائقه، او بالمختصر يعني كان في المستوى اس. بس الحلو ما بيكملش، والا ما كانش زمان القصه دي موجوده، لان صاحب الجسم نينج لما رجع لبيته في يوم من الايام لقى ان بيته بيولع وكل عيلته اللي كانت موجوده فيه كلهم ماتوا. فمن كتر الزعل والاكتئاب اتجه المعلم ده للادمان، الخمره والبانجو والعياذ بالله، فبالتالي خسر قوته وصحته. جه هنا حماه اللي هو بالمناسبه يبقى مدير الاكاديميه قال لنينج انه بالشكل ده هيكون مسؤول عن الفصل دي اللي هو اسوأ واضعف فصل، ومعروف ان كل اللي فيه فاشلين، وكمان بيفسخ خطوبته على بنته اللي بيكون اسمها شيوي وهي تبقى صديقه طفوله نينج. طبعا نينج بتاعنا لما بيشوف الذكريات المأساويه بتاعت نينج اللي في العالم ده بيقرر ان هو لازم يستعيد قوته ويرجع هيبه نينج اللي كان صاحب الجسم ده. واول حاجه هيعملها انه يعرف الاوغاد اللي هناك دول مين هو المعلم نينج. المهم بنرجع للاوغاد اللي من الفصل سي اللي كانوا عمالين بيعايروا تشانج، لان تشانج ده كان زمان في الفصل اس بسبب ان هو كان واحد من اذكى واقوى طلاب جيله. بس فجاه الواد ابو شعر اصفر ده بيبص وراه لما بيلاقي نينج بينادي عليه، واول ما بيبص وراه بيشوف نينج بيبتسم له ابتسامه مرعبه وبيديله ضربه قويه جدا من قوتها بتطيره بره الفصل. وفي حين ما كان كل الطلاب مصدومين كان بدا النظام بتاع نينج يشتغل، واللي كان اسمه نظام المعلم المجنون. نينج ما كانش فاهم هو ايه اللي بيحصل ده، وكان بيعتقد ان دي مثلا ممكن تكون قدره من قدرات صاحب الجسم الاصلي، لحد ما بيبدا النظام يبارك له وبيفهمه النظام ان النظام ده هيساعده في استعادة قوته وزياده طاقته. وكهديه على تشغيل النظام بيحصل نينج على اول قدره ليه من النظام واللي بيكون اسمها عيون البروفيسور. بيبدا النظام يشرح لنينج ان القدره دي هتخليه لما يبص لشخص معين يشوف فيه السلبيات والايجابيات وازاي نينج يخليه اقوى. بيعرفوا النظام ان اول قدره ليه كانت هديه علشان هو فعل النظام، لكن في المستقبل لو نينج احتاج
قدرات تانية، فهيحتاج ان هو يجمع نقاط النظام. فلما نينج بيسأله يعني ايه نقاط النظام وازاي يجيبها اساسا، بيقوم النظام مفهمه ان نقاط النظام ديت هيحصل عليها لما طلابه يبداوا يفتخروا بيه. زي مثلا دلوقتي بعد الموقف اللي حصل ده، لما نينج راح ضرب الواد اللي كان عمال بيتنمر على تشانج، ده خلى تشانج وشي فانج ولي بداوا يختفروا بنينج، علشان كده حصل منهم على 3 نقاط نظام. بس هنا نينج فهم الموضوع بشكل غلط، بيبتسم كده وبيقول ان الحصول على النقاط هيكون سهل جدا في المستقبل، ان كل اللي عمله دلوقتي هو انه ضرب الولد ده بس وطرده بره الفصل بتاعه، فتقريبا كده هو ناوي يضرب كل اللي في الاكاديميه. المهم بعد شويه بينده نينج على تشانج علشان يحاول يفهم نظام القوه والمستويات في العالم ده. نينج فهم من السجل بتاع تشانج ان الطلاب اللي في الفصل اس اللي هم اصلا في المستوى اس ايقظوا بالظبط 60% من قوتهم، والطلاب اللي في الفصل دي اللي هم في المستوى دي ايقظوا بس اقل من 10% من قوتهم. بس اللي كان مخلي نينج مستغرب هو لما اكتشف ان تشانج كان اصلا في الفصل اس، واكتشف كمان ان لسبب ما قوه تشانج ما عادتش بتزيد. وفي وسط ما نينج كان عمال بيفكر كده، فجاه بينده عليه تشانج، بيفضل يعتذر له، بيعرفه ان كل اللي حصل ده كان بسببه. فبيبص له نينج كده وبيقول له ان من اليوم ورايح طول ما هو معاهم محدش فيهم مضطر يخاف، وهو هيزيد قوتهم وهيعلمهم. بيبدا نينج بعد كده يفعل تقنيه عيون البروفيسور على تشانج، وهنا النظام بيفهم نينج بعد كده ان كان حصل حادث لتشانج خلى ايديه اليمين تتكسر، فده سبب له صدمه نفسيه خلى مستوى طاقته والايقاظ بتاعته في خمول. فبعد ما نينج اكتشف كده، بيبص بعد كده على ايد تشانج وبيساله ايه المشكله اللي كانت حصلت في ايديه اليمين. فهنا تشانج بينصدم وبيسال نينج ازاي عرف اصلا ان هو كان اتصاب في ايديه اليمين، خصوصا ان هو عمره ما فتح الموضوع ده مع حد. وبيبقى لسه نينج رايح يتفاخر ويقول له ان هو معلم فاجر، بس بيسمع صوت شخص عمال بينده عليه من بعيد، والشخص اللي كان عمال بينده عليه ده هو المعلم شون شيونج. المعلم شون شيونج هو المسؤول عن الفصل سي اللي من شويه نينج ضرب الواد ده من عنده. طبعا نينج كان حاطط صباعه في ودنه وكان عمال بيقول له اهدى شويه، بس شون شيونج بيقرب من نينج وبيقول لنينج بعد كده ان هو لازم يعتذر لتلميذه، والا من الاحسن ليه ان هو يغادر الاكاديميه. بس نينج كان حاطط صوابعه في ودانه بسبب ان صوت المعلم شون شيونج كان مزعج جدا بالنسبه له. طبعا المعلم شون شيونج لما بيشوف ان نينج عمال بيتجاهله بيبدا يفكره ان هو ما عادش قوي زي زمان، لانه دلوقتي خسر قوته وبقى واحد من اضعف المعلمين، وكمان مسؤول عن اضعف فصل في الاكاديميه. فهنا بقيه الطلاب اللي في الفصل كانوا عمالين بيبصوا على نينج وبيشوفوا هو هيعتذر ولا هيعمل ايه. فهنا نينج بيصدمهم وبيعرف المعلم شون شيونج ان لسه ما اتولدش الشخص اللي يخليه يعتذر، خصوصا لو كان هو على حق. طبعا الكلام ده كان اثر في طلابه الثلاثه شي فينج وتشانج تيانج ولي، حصل منهم على 3 نقاط نظام. المهم المعلم شون شيونج بيقول لنينج انه ملوش الحق في انه يكون مغرور بقوته، لان هو اصلا ضعيف وطلابه ضعفاء، والعالم ده بيحكموا الاقوياء والاقوياء بياكلوا الضعفاء. فبيقوم نينج ماسك تشانج كده وبيقول له طالما العالم ده بيحكموا الاقوياء فانا تلميذ تشانج اقوى من تلميذك، وبكده تلميذي مش لازم يعتذر. فبيبدا المعلم شون شيونج يتريق على نينج وتشانج وبيقول لنينج صحيح ان تشانج كان واحد من افضل الطلاب في الفصل اس، بس دلوقتي تشانج واحد من اضعف الطلاب في الفصل دي. بيقوم نينج مقاطع كلامه وبيقول للمعلم شون شيونج ان هو طالما واثق في تلميذه وواثق من ان تشانج ضعيف، ليه الاتنين ما يواجهوش بعض ويشوفوا مين فيهم الاقوى. فبيقوم المعلم شون شيونج قايل لنينج ان تشانج لو واجه تلميذ المعلم شون شيونج هيموت. بيقوم نينج قايل له من الاخر يعني انك انت بترفض علشان خايف. واول ما نينج بيقول لشون شيونج ان هو خايف، بيقوم المعلم شون شيونج قايل لنينج ان هو جاهز في اي وقت هو وتلميذه. ونينج بينده على شي فينج ولي بيطلب منهم انهم يبعدوا الكراسي ويوسعوا المكان كده علشان تشانج هيواجه الواد اللي كان بيتنمر عليه دلوقتي هنا. طبعا تشانج بيسمع الكلام ده من هنا، بيبص لنينج كده وبيقول له ان هو مش هيقدر، لو فكر يواجه الواد ده هيموت. بس نينج بيمسكه بيطمنه وبيعرفه ان هو هيساعده بقدر الامكان. بيبص نينج بعد كده على الطالب ده وبيقول له يقلع، فالطالب بيبص له كده وبيقول له اقلع يا استاذ. فبيروح نينج بنفسه يقلعه وهو بيقول له مش انا قلت لك تقلع يبقى تقلع، علشان مخيلتك ما تروحش بعيد يا عزيزي المشاهد. فنينج كان عايز بس يقلعه الحزام علشان يربط ايد تشانج بحيث ان هو ما يعتمدش عليها. بيبص له بعد كده نينج وبيفهمه ان هو مش محتاج غير ايد واحده بس، خصوصا لان هو قوي جدا بس هو اللي مش عارف. في الجهه الثانيه كان شون شيونج وهو وطلابه عمالين بيتريقوا على نينج وتشانج، بس نينج بيبص لتشانج كده وبيطمنه وبيفكره ان هو ما يعتمدش على ايديه اليمين ويعتمد على ايديه الثانيه، والموضوع هيكون سهل جدا معاه. بعد كده بنشوف الطالب اللي من الفصل سي ابو شعر اصفر اللي بيكون متجه ناحيه تشانج علشان يضربه، بس فجاه المعلم شون شيونج بينصدم ونينج بيكون عمال بيبتسم، وده بسبب ان تشانج قدر يمسك ايد الواد ده بكل سهوله بايديه الثانيه، لدرجه ان تشانج بذات نفسه كان مصدوم. وابو شعر اصفر اللي كان بيتنمر عليه من وقت للتاني كان متوتر جدا وبدا يعرق، لدرجه ان كان شويه ويعملها على روحه اول ما بيشوف ان تشانج بدا يتحول لدراجون بول. تشانج بعد كده بيديله بوكس قوي جدا بيطيره بعيد وبيخرجه بره الفصل، ومن قوه ضربه تشانج بيغمى عليه.
عليه. وطلاب نينج اللي في الفصل كانوا بدأوا يثقوا فيه اكتر واكتر، خصوصا البنت دي اللي بيكون اسمها مون، وهي تبقى اكتر واحده كانت دايما بتتريق على نينج. المهم المعلم شون شيونج كان مصدوم من اللي هو شافه دلوقتي، بس نينج بيقطع تفكيره وصدمته وبيطلب منه يخرج من هنا هو وتلميذه الحثاله. فبيروح صحاب الواد اللي اتعجن من شويه ياخدوه علشان يودوه المستشفى، والمعلم شون شيونج بيخرج من الفصل بتاع نينج. بس قبل ما بيخرج كده بيبص النينج وبيقول له ان هو هينتقم منه. المهم هنا الطلاب كانوا مصدومين، بس بعد ما المعلم شون شيونج بيغادر بيبداوا كلهم يهتفوا ويشجعوا نينج. ونينج طبعا كان مصدوم لانه كان عمال بياخد منهم نقاط قد كده. بعد الموقف اللي حصل ده اخد منهم 15 نقطه نظام بحالهم. بالنسبه لتشانج بيروح لنينج وبيكون عمال بيعيط كده وبيفضل يشكر فيه، فبيعرفوا نينج ان لسه بدري على ميعاد شكره، امال هيعمل ايه بقى لما يعالج ايديه وهيخليه واحد من اقوى طلاب الجيل ده. تشانج بيسمع الكلام ده بيوعد نينج ان هو هيثق فيه من اليوم ورايح، لحد ما شي فينج ولي بيقطعوا كلامه بيروحوا لنينج وبيطلبوا منه ان هم عايزين يكونوا اقوى هم كمان، وعلشان يوصلوا لغايتهم بيفضلوا يطبلوا له وبيقولوا له ان هو فاجر وداعر وابن ومفيش منه اتنين. لحد ما مون بتقطع كلامهم بتنده على شي فينج ولي تبدا تدمر في طموحاتهم وتفشخ في خواطرهم. بتقول لهم ان تشانج في الاساس كان قوي جدا وكان اصلا في الفصل اس، لكن هم ضعفاء واتولدوا ضعفاء فمستحيل نينج يخليهم اقوى. فبيبص لها نينج كده وبيقول في نفسه ان هو عارف انها دلوقتي بقت اكتر واحده واثقه فيه، وعلشان كده لازم يعلمها هي كمان. بعد كده بيعرفها ان هو هيساعد الكل، هيدربهم، هيزيد قوتهم، وكمان اللي عنده مشكله هيعالجها له. تقولش السيد البدوي. فبتقوم مون قايله له ان هي مش مصدقه كلامه ده، هو مفكر نفسه السيد البدوي ولا ايه. فبيقوم نينج قايل لها انا خلاص يا ستي هوريكي مين هو السيد البدوي. بيفعل عليها تقنيه عيون البروفيسور. في حين ما هو مفعل التقنيه ديت عليها كان عمال بيقول لها ما تتحركش عشان يعرف يركز، بس المشكله ان هو كان مركز في مكان غلط. المهم يعني بيعرفوا نظام ان البنت ديت بتستخدم مهاره الاستدعاء، بس عندها مشكله في طاقتها الروحيه، واغلب طاقتها الروحيه موجوده في شعرها. بدا نينج بعد كده يقول مع نفسه ان مون اكيد ما كانتش تعرف ان طاقتها الروحيه موجوده في شعرها، والا زمانها ما كانتش في الفصل دي. بس فجاه مون بتنده عليه وبتقطع افكاره بسبب انها بتعتقد ان هو منحرف او شيء ما، وبتساله لو كان عارف ايه مشكلتها وازاي هيخليها اقوى. بيقوم نينج معرفها ان هو اكيد عارف فين مشكلتها، وبيطلب منها هي وكل الطلاب انهم يتبعوه حالا لقاعه التدريب. واول لما نينج بيوصل لغرفه التدريب بيحمد ربنا ان لسه في غرفه واحده موجوده، لان بقيه غرف التدريب الكل بيستخدمهم حاليا. لحد ما فجاه بيجي المعلم ده وبيعرف نينج ان هو اللي هياخد الغرفه دي، والمعلم ده كان اسمه جي فينج وهو المسؤول عن الفصل سي الخامس. انا نينج بيقوم معرفه ان هو مش هيغادر من المكان ده لان نينج وطلابه وصلوا هنا الاول، فبالتالي يعني المفروض بالعقل وبالمنطق يبقى هو اللي هياخد الغرفه دي، وبعد ما يخلص تدريبه ممكن المعلم جي فينج يبقى ياخدها براحته. بيوم المعلم جي فينج قايل لنينج ان هو ليه ياخد قاعده التدريب، خصوصا ان نينج دلوقتي بقى ضعيف جدا، فقد قوته، ما عادش بيعرف يستخدم تعويذات الاستدعاء. بيبدا بعد كده يتريق على مون، بيقول لنينج ان هي تبقى الطالبه الوحيده في فصله اللي بتستخدم تعويذه الاستدعاء، لكنها حتى ما بتقدرش تستدعي وحوش من المستوى الاول على عكس طلاب المعلم جي فينج. بيقول لنينج يبص على الطالب الفجر سونج يانج بتاعه بيقدر يستدعي وحوش من المستوى الثالث. فبيقوم نينج باصص له وقايل له كده ان هو شكله ما يعرفش مون قويه قد ايه، بس مون ذات نفسها ما كانتش واثقه في نفسها، وشي فينج ولي كانوا عمالين بيدعموها وبيقولوا لها ان هي فعلا معاها حق وانها فاشله وضعيفه. الكلام ده كان عصبها وكانت على وشك تتحول لتنين وتولع فيهم بانفاسها الناريه، لحد ما مون بتسمع صوت المعلم جي فينج وهو عمال بيضحك وبيعرف نينج ان مستحيل مون تكسب تلميذه سونج يانج الفجر. فبيقوم نينج باصص له كده وبيقول له انت واثق ان سونج يانج بتاعك ده اقوى من مون بتاعتي؟ طب ما تيجي ننزل تحدي. كان المعلم جي فينج هيبدا يتريق على نينج، بس سونج يانج كان عنده وجهه نظر تانية بسبب كميه التطبيل اللي اخده من المعلم بتاعه. بيتحمس وبيقول له ان هو هيروح مون دلوقتي علشان هو فاجر. بيقول لهم نينج بعد كده ان الموضوع حسم، هيظبطوا قاعه التدريب والاتنين دول ينزلوا لبعض 1v1. بعد شويه لما بينظفوا المكان علشان يخربوه المعلم جي فينج بيقول لنينج ان هو هيعطيه فرصه اخيره، لو ساب له غرفه التدريب وغادر المكان فهو هيعتبر ان مفيش حاجه حصلت من الكلام ده. فبيقوم نينج باصص له كده وبيساله لو كان خايف ولا ايه، والكلام ده كان عصب المعلم جي فينج. فبيبص كده لسونج يانج الفاجر وبيقول له يروح يخلص عليهم ويوريهم قد ايه هو فاجر. بيروح سونج يانج كده وهو عمال بيجهز كتفه علشان يستدعي بطاقته السحريه، وبيقدر ان هو يستدعي 2 من الوحوش الحجريه في المستوى الثالث. طبعا مون اول ما بتشوف اللي بيحصل ده بتنصدم وبتتوتر وبتترعب وبتفضل تطبل له وتقول قد ايه هو فاجر وبيقدر يعمل العجب العجاب لانه يستطيع ان يستدعي 2 من الجنود الحجريين في المستوى الثالث. يا للهول انها صخره كبيره. يا إلهي إنها صخرة كبيرة. هذا صحيح كايبا، صخرة كبيرة. لا أصدق ما أراه، صخرة كبيرة، إنها صخرة
وهي كبيرة. بيقطع كلامها بعد كده شي فينج ولي، وبيفكروها ان في اخر مره فكرت انها تستدعي وحش حجري استدعى الطفل الوحش الحجري الصغير، لانهم كانوا بيفكروا بصوت عالي. مون بتقول لهم ان هم لو ما سكتوش دلوقتي هتجيب صخرة كبيرة وتفتحهم هما الاثنين. المهم المعلم جي فينج بينده بعد كده على المعلم نينج وبيقول له ان ده دور مون في الاستدعاء. هنا نينج بيبص لمون وبيعرفها ان في العاده الناس بيستخدموا دمهم علشان يستدعوا الوحوش، بس المره دي هي هتستخدم حاجه مختلفه، وبيعرض عليها انها تستخدم شعرها في الاستدعاء. فهنا المعلم جي فينج والتلميذ بتاعه سو يانج يفضلوا يضحكوا انه يريد ان يستخدم الشعر في الاستدعاء، كم هو غبي وغريب. في البدايه مون كانت متوتره، بس في النهايه بتقرر انها تسمع نصيحه نينج، بتشد شعره من شعرها وبعد كده بتستخدم تعويذه الاستدعاء باستخدام الشعره دي، فبيحصل انفجار ضخم في قاعه التدريب وبيخرج منهم 3 وحوش حجريه من المستوى الرابع، اللي اول ما المعلم جي فانج بيشوفهم بيتوتر وبيكون شويه ويعملها على نفسه. ومش هو لوحده اللي كان هيعملها على نفسه، ده الوحش الحجري اللي من المستوى الثالث اللي استدعاه سونج يانج اول ما بيشوف الوحش الحجري اللي من المستوى الرابع اللي استدعته مون بيبقى شويه ويعملها على نفسه هو كمان. بالنسبه لمون فكانت منبهره جدا وما كانتش مصدقه انها هي اللي استدعت الوحش اللي من المستوى الرابع ده. حتى شي فينج ما كانش مصدق. ابو نضاره ده كان بيعتقد ان هو بيحلم، وعلشان يتاكد ان هو ما بيحلمش بيروح يقرص صاحبه ليه. المهم نرجع لموضوعنا. المعلم جي فينج والتلميذ الفاجر بتاعه سونج يانج كانوا لسه مصدومين ان مون استدعى 3 وحوش حجريه من المستوى الرابع. يا للهول 3 صخور كبيره. المهم نينج بيقاطع تفكيرهم وبينده على مون وبيعرض عليها تخليهم يجربوا طعم الصخور الكبيره. بتبتسم مون كده وبتؤمر الوحوش اللي استدعتها يروحوا يهجموا على الوحوش بتوع سونج يانج، ينفذوا اوامرها وبيكونوا متجهين علشان يخلصوا على الوحوش بتوع سونج يانج اللي كانوا اساسا من شديه الرعب بداوا يودعوا بعض. وهنا ايقن سونج يانج ان هو ما كانش فاجر زي ما كان المعلم بتاعه مفهمه. المهم بالنسبه لنينج بيروح للمعلم جي فينج بيطلب منه ان هو يخرج بقى من القاعه ويسيبهم يتدربوا، لكن المعلم جي فينج كان عمال بيقول مع نفسه ان هو اول مره في حياته يكتشف ان ممكن الشعر يكون فيه طاقه سحريه ويخلي الشخص يستدعي وحوش اقوى من الوحوش اللي بيتم استدعائها عن طريق الدم. نفس الكلام برضه بالنسبه لمون اللي بتقول في نفسها انها عمرها ما فكرت تستدعي وحش باستخدام شعرها، وعلشان كده بسبب انبهارها واعجابها بنينج بيحصل نينج على 5 نقاط نظام. بس هنا المعلم جي فينج بينده على المعلم نينج وبيقول له ان مش معنى ان مون قويه وقدرت تستدعي وحوش قويه ان هو يكون مغرور ويشوف نفسه، وبدا بقى يعاير في نينج بيقول له ان هو ضعيف وهو ما يقدرش بنفسه يستدعي وحوش. فبيبص له نينج كده وبيبدا يسال المعلم جي فينج بكل تريقه لو هو يقدر يستدعي وحوش ولا لا. وهنا المعلم جي فينج كان مستني اللحظه دي، بيطلع الخنجر الصغير بتاعه كده بيجرح ايديه فبيحصل انفجار كبير جدا في المكان، بيظهر منه 4 وحوش حجريه من المستوى الرابع. بيبدا بعد كده يطلب من نينج يسلمه تلميذته مون لانها تستحق تكون في الفصل سي الخامس بدل الفصل دي الحثاله بتاع نينج. نينج طبعا ما بيسكتش، بيبدا يتريق على المعلم جي فينج وبيساله لو ده كل اللي يقدر عليه، لان نينج استدعى وحش حجري عملاق من المستوى الخامس. طبعا كل الطلاب بينصدموا وبينبهروا، فبالتالي نينج بيحصل على نقاط النظام منهم. بالنسبه للمعلم جي فينج كان مصدوم، يا للهول انها صخره عملاقه. فهنا نينج بيبتسم كده بينده على الوحش الحجري بتاعه وبيطلب منه يروح يخلص على الوحوش الحجريه اللي استدعاهم المعلم جي فينج. وبعد شويه بنشوف نينج قاعد على راس الوحش الحجري اللي استدعاه سونج يانج وهو عمال بيفكر في المعلم فينج يانج. قبل ما يغادر قاعه التدريب كان قال لنينج انه هينتقم منه، ولسبب ما فنينج حاسس ان هو سمع الكلمه دي قبل كده. بس شي فينج ولي شيو بيقطعوا تفكير نينج لانهم بيكونوا عمالين يشكروه ويمدحوا فيه، وبسببهم كان نينج حصل على 15 نقطه نظام. وهنا بيظهر النظام لنينج وبيقول لنينج ان هو حصل على مهاره جديده بسبب ان هو جمع اول 100 نقطه نظام ليه، والمهاره اللي حصل نينج عليها كانت مهاره الانحناء للمعلم. بيبدا بعد كده النظام يشرح لنينج ان المهاره دي لو استخدمها على اي حد فبشكل لا ارادي هينحني احتراما وتقديرا لنينج، او ممكن ما يكونش احتراما وتقديرا، ممكن حتى غصب عنهم. انا نينج كان عمال بيقول في نفسه واو، ما كانش متخيل ان المهاره دي موجوده في العالم ده. هو صحيح مهاره تافهه بس هو عايز يجربها. ولحسن الحظ لما بيشوف منى عماله بتقول لي شيو وشي فينج انهم يبطلوا اللي بيعملوه ده، كان هنا نينج مبسوط علشان وجد فار التجارب المناسب. بيفعل نينج بعد كده مهاره الانحناء للمعلم وبيوجهها ناحيه مون، واول ما المهاره دي بتتفعل بتبدا مون تنحني لنينج. انا حرفيا اعرف واحد ممكن يستخدم المهاره ديت باسوأ استغلال، للاسف مش عايز اذكر اسمه بس عشان ما يزعلش. المهم نرجع لتلخيصنا. لما لي شيو وشي فينج بيشوفوا ان مون انحنت هي كمان بيعتقدوا انها كانت عايزه هي الوحيده اللي تنحني لنينج علشان تكسب الافضليه وتكون تلميذته المميزه، ده رغم انها مش فاهمه هي عملت كده ازاي اساسا، بس هي محرجه فعلا من اللي حصل ده. المهم بالنسبه لنينج كان عايز يتاكد هل المهاره ديت هتشتغل بنسبه 100% ولا لا، فعلشان كده محتاج فار تجارب كمان. ولحسن الحظ جيت شانج وهو عمال بينصح في زمايله ان هم ما ينفعش اللي بيعملوه ده، وبيفضل يقول لهم قد ايه نينج راجل محترم ومش من النوع اللي بيحب
الناس تنحني له. في الجهه التانيه كان نينج فعل عليه المهاره دي، وفجاه تشانج بيلاقي ان هو بينحني غصب عنه، فجاه رجليه بتنزل على الارض وبيبدا لا اراديا ينحني بشكل كامل لنينج. وده خلى لي شيو وشي فانج يرجعوا ينصدموا تاني لما بيشوفوا ان حتى تشانج طلع منافق وعايز يكون التلميذ المميز عند نينج. المهم هنا نينج ما كانش متاكد لو المهاره دي فعلا بتشتغل بنسبه 100%، فعلشان كده بيتجه نظره ناحيه يو اللي كانت متوتره جدا وكانت عماله بتقول في نفسها ان هي مش هتنحني مهما حصل، وعلشان كده قررت انها تنام على الارض عشان يكون مستحيل انها تنحني. بس برضه نينج بيفعل مهاره الانحناء للمعلم وبيوجهها ناحيه يو، وبالفعل برضه المهاره بتشتغل لان يو بترجع لورا شويه وبعد كده بتنحني زي اصحابها. وكالعاده لي شيو وشي فينج انصدموا لانهم بيعتقدوا ان الكل عايز يتودد لنينج، بس رغم كده بيجي نينج بيعمل نفسه ملاك وبيقول لهم ان هو مش من النوع اللي بيحب حد ينحني له. وفي الاثناء دي في مكتب الفصول سي كان المعلم شون شيونج متضايق ومتعصب جدا بسبب اللي حصل له اخر مره من نينج، وبالصدفه بيدخل عليه المعلم جي فينج بيلاقي ان هو متضايق جدا، وبيفهم هنا ان اكيد نينج اتريق على المعلم شون شيونج هو كمان. فعلشان كده المعلم جي فينج بيعرض على المعلم شون شيونج انهم يتحالفوا علشان ينتقموا من نينج، ويفضلوا هما الاتنين يشتكوا لبعض ويقولوا لبعض قد ايه نينج لسه مغتر بنفسه رغم ان هو خسر قوته، خسر خطيبته، خسر عيلته، وخسر مكانته، وغالبا خسر فلوسه كمان. المهم بيفضلوا يفكروا في خطه معينه عشان يروحوا يوقعوا بنينج، بس كان في حد ماشي في الطرق سمعهم بالصدفه. ويا ترى بقى الحد ده كان مين يا عزيزي؟ بالظبط، الله ينور عليك، خطيبه نينج صاحب الجسم الاصلي اللي بيكون اسمها يوي. الاسماء في القصه دي شبه بعض كتير. المهم بينتهي بينا المشهد عند نينج اللي كان عمال بيتمشى في امانه الله، عمال بيقول في نفسه قد ايه النظام اللي معاه قوي جدا والمهارات اللي بيحصل عليها منه اسطوريه، وبيسال نفسه يا ترى هيحصل على مهاره ايه في المستقبل. ده لحد ما بيقابلوا المعلم جي فينج وشون شونج بيعرفوا ان هم استنوه هنا كتير جدا لدرجه ان هم كانوا بداوا يقلقوا عليه. فعلشان كده بيسالهم نينج هم مستنيينه ليه من الاساس، وبيسالهم لو كانوا مثلا هيعزموه على العشاء، فبيتعصبوا من نينج وبيعرفوا ان هم فعلا هيعزموه على العشاء وهياكلوه ضرب حار لحد ما يشبع. فبيقوم نينج قايل لهم ان هو عارف انهم متضايقين علشان هزقهم مسح بكرامتهم الارض قدام تلاميذهم وقدام تلاميذه، لكن سؤاله الاهم ليهم هل يعتقدوا فعلا انهم ممكن يهزموه؟ طبعا الكلام ده اول ما المعلم شون شونج بيسمعه بيتعصب اكتر وبيقطع القميص بتاعه كده عشان يورينا عضلات بطنه ويثبت لنا قد ايه هو فاجر. انتوا عايزين تطلعوا الكلب اللي جوايا. اما بالنسبه للمعلم جي فينج فهو بيستدعي وحش هجين من المستوى الرابع علشان يروح يهجم على نينج، وفي حين ما هم متحمسين جدا ان نينج عمال بيفكر مع نفسه هل يا ترى مهاره الانحناء للمعلم تنفع على الاتنين دول. علشان ما يفضلش يفكر مع نفسه كتير بيقول للنظام يفعل المهاره دي عليهم، وبالفعل اول ما بيفعلها عليهم بتشتغل مهاره الانحناء للمعلم حتى على الوحش اللي جي فينج استدعاه. وفي حين صدمتهم هم الاتنين من اللي بيحصل لهم كانت خطيبه نينج وصلت وهي عماله بتقول مع نفسها انها لازم تساعد نينج لان نينج الغلبان ضعيف ومن ساعه ما خسر عيلته وقوته والكل بيتنمر عليه. لكنها لما بتوصل بتلاقي المنظر ده قدامها واللي يبدو من الوهله الاولى ان نينج هو اللي بيتنمر عليهم، فعلشان كده بتقول مع نفسها انها شكلها تسرعت ومحتاجه تساعد المعلم شون شونج وجي فينج. المهم نينج بعد كده بيسال جي فينج وشون شونج لو كانوا لسه عايزين يتهزقوا اكتر من كده، فالكلام ده بيعصب شون شونج اكتر وبيضطر ان هو يستخدم قوته الكامله. في الجهه الثانيه برضه جي فينج بيجرح ايده وبيمد الوحش بتاعه بدم اكتر علشان يزيد قوته، وبيقولوا له هما الاتنين بعد كده يستدعي الوحش الحجري بتاعه ويشوفوا لو كان هيقدر يهزمهم ولا لا. فهنا نينج بيقوم معرفهم ان الوحش الحجري اللي استدعاه في الدرس بتاعه علشان يعلم مون ما هوش الوحش الاساسي بتاعه، انما هو مجرد وحش من استدعاءاته العاديه. وبما انهم مصرين جدا فبيقرر نينج انه يوريهم الاستدعاء الاساسي بتاعه، والاستدعاء الاساسي بتاعه هو الشيطان حاصد الارواح اللي اول ما المعلم جي فينج بيشوفه بيكون هيموت من الرعب. علشان كده بيؤمر الوحش بتاعه يهجم على حاصد الارواح، فبالتالي نينج هو كمان بيؤمر حاصد الارواح بتاعه يهجم على الوحش بتاع المعلم جي فينج، وبضربه واحده بس من حاصد الارواح بيقدر يخلص عليه بكل سهوله. فاول ما المعلم شو شونج شاف المنظر ده كان مصدوم، علشان كده نينج بينتهز الفرصه ديت وبيقوم موجه له ضربه في نص بطنه وبينصحه ان في المره الجايه لما يجي يواجه حد ان الاحسن ما يبصش بعيد ويركز على الشخص اللي بيواجهه. في اليوم اللي بعد كده في مستشفى الاكاديميه كان كل الطلاب عمالين بيتريقوا على المعلم جي فينج والمعلم شو شونج لانهم دلوقتي في المستشفى بسبب ان في شخص هجم عليهم بالليل وهم مروحين، ولما سالوهم ايه ملامح الشخص ده قالوا لهم ان هم كانوا مروحين بالليل والدنيا ضلمه وما شافوش ملامحه. لكنهم في الحقيقه كانوا خايفين جدا لنينج يضربهم مره تانية، فعلشان كده ما جابوش سيرته في الموضوع. وفي النهايه بقوا محض سخريه كل الطلاب. وبالنسبه لنينج فهو بيدخل الفصل بتاعه ولا كأن في حاجه حصلت امبارح، بيصبح على طلابه وبيلاقيهم كلهم بيصبحوا عليه واحد ورا التاني ما عدا يوي ام شعره بيدي اللي كانت محرجه ترد عليه اساسا. المهم
بيروح نينج يتاكد من الحضور، بينده على كل الطلاب فبيردوا كلهم عليه ما عدا واحد كان اسمه تشو فينج. ولما نينج بيسال عليه بيعرفوا تشانج ان زميلهم ده بقاله شهر ما حضرش الاكاديميه ومحدش عارف السبب لان محدش راح زاره ويسال عليه. بيتغاضى نينج عن الموضوع ده، بيقرر يركز في المهم. بيسالهم بعد كده مين الشخص اللي هيزيد قوته ويدربه النهارده، فعلى طول بيتطوع ليه شيو وشي فينج، وكمان يوي بتتطوع هي كمان. فعلى طول نينج بيطنش ليه شيو وشي فينج وبيتجه على طول ناحيه يوي، فبتتحرج يوي اكتر وبتقول له ان هي كانت بتنده عليه عشان عايزه تروح للممرضه لانها حاسه نفسها تعبانه. بيفقد نينج الامل لكنه بعد كده بيسمح لها تغادر، وبعد ما هي بتغادر بيفضل يفكر مع نفسه كده لانه حاسس بشعور غريب. بس في وسط تفكيره ده بيجي ليه شيو وشي فينج ويبداوا يسالوه يا ترى هيزود قوتهم امتى ويعطيهم شويه نصايح، بس نينج ما بيعبرهمش انه كان زعلان جدا عشان كان متحمس يعلم يوي، فعلشان كده بيعرفهم ان هو هيروح يتمشى شويه في الاكاديميه. وبينتهي بينا المشهد بعد كده في غرفه الممرضه. كان نينج راح هناك علشان يطمن على يوي، ولكنه لما بيشوف ظلها هناك بدات الافكار المنحرفه تتوغل في عقله، وبدا يقول في نفسه ان هو لازم يستخدم عليها مهاره عيون المعلم علشان طبعا يزود من قوتها ويشوف ايه المشاكل اللي عندها، مش عشان هو مثلا منحرف لا سمح الله. وبيبقى لسه رايح يبص على يوي الا وفجاه بيسمع صوت شخص بينده عليه من ورا، والشخص ده كانت الدكتوره تشاو تشاو. بس يوي هنا بتيجي بتقاطع كلامهم، بتعرف نينج ان هي كويسه دلوقتي ويقدروا يرجعوا في فصلهم. بس الدكتوره تشاو تشاو بتبص لينج وبتعرفه ان هو ما يقدرش يعلم يوي اي حاجه لان قدره استيقاظها ضعيفه جدا، وهي شايفه ان يوي تقدر بس تتعلم المهارات العلاجيه. فبيبص نينج للدكتوره تشاو تشاو بيعرفها ان هي مش اللي تحدد، هو معلمها وهو اللي هيحدد. بعد كده نينج بيستخدم على يوي قدره عيون المعلم، والنظام بيفهمه ان يوي بتمتلك جسم اسطوري وبتقدر تستخدم المهارات الهجوميه احسن من المهارات الدفاعيه او العلاجيه. بس اللي لفت نظر نينج وما كانش فاهمه ان النظام بيقول له ان يوي من عيله جواسيس، لحد ما الدكتوره تشاو تشاو بتقطع تفكيره وبتساله لو كان اتاكد ان يوي ما تقدرش تستخدم غير المهارات العلاجيه. وهنا نينج بيصدم يوي اول ما بيقول لهم ان في المستقبل يوي هتكون واحده من اقوى مستخدمين السحر في الاكاديميه. بتبدا الدكتوره تشاو تشاو تقول لنينج ان هي مش بتتريق على يوي، ولكن يوي فاشله وضعيفه وما بتقدرش حتى تستخدم سحر العلاج كويس، ازاي هتقدر تستخدم السحر وتكون واحده من افضل مستخدمين السحر في الاكاديميه. يبدا نينج بعد كده يفهمها ان يوي هتكون من افضل مستخدمين سحر الهجوم مش سحر الدفاع او سحر الشفاء. بس الدكتوره تشاو تشاو ما كانتش مقتنعه بالكلام ده وشايفه ان نينج عمال بيكذب عليها، فعلشان نينج يثبت لها ويقنعها بيروح ليوي وبيسالها لو كانت استخدمت اي نوع من انواع السحر الهجومي، فبتاكد له يوي انها عمرها ما استخدمت السحر الهجومي. واول ما بتقول له كده بيقول لها نينج تبقى تجربه، هتلاقيه ان هو اكتر نوع من انواع السحر الفعاله معاها. بس برضو الدكتوره تشاو تشاو ما كانتش مقتنعه بالكلام ده وبتروح تبعد نينج عن يوي علشان هي بتعتقد انه بيخدعها وما يستحقش ان هو يعلمها ويملى دماغها بالاكاذيب. لحد ما يوي بتعرف الدكتوره تشاو تشاو ان هي عايزه تثق في نينج، وفجاه بتقطع كلامهم واحده من الطلاب اللي بتيجي تزور الدكتوره علشان كانت حاسه انها تعبان. والتلميذه ديت كانت بتزور الدكتوره من فتره للتانيه علشان دايما كانت بتحس بالخمول، فلما كانت بتيجي للدكتوره تشاو تشاو كانت الدكتوره تشاو تشاو بتستخدم عليها سحر الشفاء، فبتكون البنت ديت كويسه بشكل مؤقت وترجع تتعب تاني، فترجع تاني للدكتوره تشاو تشاو. والموضوع ده كان اثار اهتمام نينج نوعا ما، فعلشان كده بيستخدم تقنيه عيون المعلم على الطالبه دي. وفي حين ما كانت الدكتوره تشاو تشاو عماله بتستخدم سحر الشفاء عليها، بينده عليها نينج وبيطلب من الدكتوره تشاو تشاو ما تستخدمش سحر الشفاء على التلميذه دي عشان السحر ده مش هيعالجها، لا ده بيخلي حالتها اسوأ واسوأ. فهنا الدكتوره تشاو تشاو بتتضايق جدا من نينج وبتساله هي ليه مش هتقدر تعالج التلميذه دي، فبيقوم نينج معرفها بكل بساطه ان البنت ديت مش مريضه اصلا علشان تعالجها. طبعا الدكتوره تشان بتتعصب من الشن بيقوله ده وبتقول له ان هي بما انها دكتوره من المستوى بي يبقى هي اللي تحدد اذا كان الشخص عيان ولا لا. فبيقول لها نينج تهدى كده وهو هيفهمها كل حاجه. بيروح بعد كده للتلميذه وبيسالها لو كانت قوتها زادت في الفتره اللي فاتت دي ولا لا، فلما البنت بتقول له لا ان قوتها ما زادتش الفتره اللي فاتت دي كلها، بيطرقع نينج صوابعه كده. بعد كده بيلبس البلطو علشان يبان ان هو محنك، وبيبدا بعد كده يشرح لهم ان التفسير العلمي اللي بيخلي البنت ديت حرارتها عاليه وهي مش مريضه اصلا بسبب ان قوتها الروحيه عماله بتزيد، بس كل ما كانت الدكتوره تشاو تشاو بتستخدم عليها سحر الشفاء كانت بتكبح قوتها من الاختراق. فاول ما البنت دي بتسمع الكلام ده بتقرر انها في النهايه تثق في نينج وبتساله هي المفروض تعمل ايه دلوقتي. وهنا بيقرر نينج ان هو يتخذ وضعيه الحكيم، فبتعتقد التلميذه ان هو بدا ينور كده، ونينج طبعا ما بيصدق ان حد بيطبل له، فبيفضل يطمنها وبيعرفها ان هو موجود
علشان يساعدها. بس برضه الدكتوره تشاو تشاو ما كانتش واثقه في نينج، وكانت عماله بتقول له ان هي هتفضل واقفه هنا عشان تراقبه لو عمل حاجه غريبه، وعشان تشوف كمان هو هيحل المشكله دي ازاي. فعلشان نينج يغيظها كده بيقول لها ان هي تقدر تتفرج عليه وتتعلم منه بما انه اكثر خبره منها. بعد كده بقى بيقوم مطلع كل الاكل ده وبيعزمهم كلهم على الغداء. حتى الدكتوره تشاو تشاو كانت مبسوطه، لكنها بتتعصب اول ما بتستوعب ان هي مبسوطه بالاكل، وبتساله ايه علاقه الاكل بانه هيعالج البنت دي. لكنها ما بتكملش كلامها، لانها لما بتبص للبنت مره تانية بتحس بحاجه غريبه بتحصل فيها. بالفعل التلميذه دي كانت قوتها زادت وطاقتها الروحيه بقت اكتر. اثناء ما كانت الدكتوره تشاو تشاو مصدومه من اللي هي شايفاه، ومش فاهمه ازاي نينج عرف ان الفكره دي هتنجح. وبالنسبه للطلبه دي فكانت مبهوره جدا لما سمعت كلام نينج في حاجه بسيطه جدا قوتها زادت بنسبه 5%. بس كان نينج عمال بيعتذر لها ان هو بس ساعدها في ان هو يزود قوتها بنسبه 5%، والنسبه دي كانت قليله جدا من وجهه نظر نينج، بس من وجهه نظر البنت ديت فكانت كتير واكتر من كفايه. فعشان كده كانت عماله تشكر فيه. واتغدر بعد كده المكان وهي عماله بتقول له انها لما تحس بالتعب في المستقبل هتفضل تاكل يمكن قوتها تزيد. المهم الدكتوره تشاو تشاو كانت متضايقه ان نينج كان معاها حق، فعلشان كده نينج كان عمال بيغيظ فيها علشان طريقته نجحت زي ما قال لها. بس هي بتتعصب اكتر وبتقول له ان هو اكيد استخدم خدعه معينه، او مثلا اللي حصل ده كان عن طريق الحظ وهي مش مصدقاه. فبيروح نينج يقف كده جنب يو وبيعرف الدكتوره تشاو تشاو ان هو مش مهتم لو كانت مصدقاه ولا لا، ونينج مهتم فقط ان تلاميذه هم اللي يثقوا فيه. بعد كده نينج بيبص ناحيه يو وبيطلب منها تيجي وراه علشان هيوديها تتدرب وهيزيد قوتها. للاسف لما نينج راح يدور على غرفه تدريب فاضيه ملقاش، فعلشان كده قرر يدخل هو ويو يتدربوا في اي غرف من الموجوده حتى لو كانت مليانه. واول ما بيدخلوا بيجي المعلم ده اللي بيكون اسمه فانج، هو اللي جاي في غرفه التدريب دي الاول، وكان عمال بيتريق على نينج. بس نينج ما بيهتمش بكلامه وبيبص ناحيه يو وبيسالها لو كانت سمعت صوت كلب عمال بينبح عليهم علشان يحاول يقصف جبهه المعلم فانج يعني. ورغم ان القصف ده كان تافه جدا الا ان المعلم فانج كان اتعصب وبيطلب من يو ونينج يغادروا المكان علشان هما بيتدربوا دلوقتي على السحر الهجوم. فبيرفض نينج وبيعرفه ان هو مش هيغادر المكان الا لو المعلم فانج اعترف ان هو خايف منهم، وساعتها هيسيب له غرفه التدريب ويرجع بعد ما يخلصوا. فالمعلم فانج اول ما بيسمع كلام نينج بيفضل يضحك كده باعلى صوته. حتى الطلاب بتوعه كمان كانوا عمالين بيتريقوا على نينج وبداوا يتريقوا على يو كمان، لكن نينج كان سمعهم وبيقول لهم ان هو مش فارق معاه يتريقوا عليه ولا لا، لكن اللي فارق معاه بجد لو حد اتريق على تلاميذه هيفشخه، هيقسمه نصين ويطلع له في كوابيسه. وده خلاهم فضلوا يعتذروا لنينج علشان كانوا خايفين منه لا يفشخهم. المهم يو بعد كده بتسال نينج لو كانت فعلا تقدر تستخدم السحر الهجوم، فبيطمنها نينج وبيقول لها كل اللي هتعمله انها تثق فيه. وبعد كده بيقول لها حاجه بصوت واطي علشان محدش يسمعه، وبيأكد عليها تفتكر الحاجه دي. ويو بتقرر ان هي تثق في نينج. في الجهه التانيه كان المعلم فانج عمال بيتريق عليهم وبيقول لنينج ان مفيش امل في انه يعلم واحده زي يو بسبب ان نسبه طاقتها المئويه قليله جدا، ويو ما تقدرش حتى تستخدم سحر الشفاء الاساسي من المستوى الضعيف. لكنه ما بيكملش كلامه بعد كده وبينصدم من اللي هو شايفه، واللي هو ان يو كانت بتجهز لضربه برق من المستوى الرابع وبتحاول انها تسمع تعليمات نينج، وبالفعل تعليمات نينج بتنجح معاها. الضربه بتاعتها كانت قويه جدا لدرجه انها بتفجر المكان من قدامهم. لكن في الجهه الثانيه كان المعلم فانج مظلوم جدا ان يو اللي معروفه ان هي ما بتقدرش حتى تستخدم سحر الشفاء الاساسي من المستوى الضعيف قدرت تستخدم سحر هجومي فجاه من المستوى الرابع. وبيقول بصوت عالي كده ان يو ايقظت اقل من 10% من قوه الاستيقاظ بتاعتها. فبيبص له نينج كده وبيساله وهو عمال بيتريق عليه لو كان الناس بتتقاس قوتهم عن طريق قوتهم الاستيقاظيه. وبيعرف المعلم فانج انه هيفضل يعلم طلابه حتى لو كانت قوتهم الاستيقاظيه اقل قوه في الاكاديميه كلها، الا انه هيخليهم اقوى طلاب في الاكاديميه كلها. ده خلى يو تتاثر بكلام نينج وبياخد بسببها 15 نقطه نظام. المهم في الجهه الثانيه كان المعلم فانج عمال بيتريق على نينج وبيعرفه ان هو مش فارقه معاه حتى لو يو قدرت انها تستخدم السحر الهجومي، لان بالنسبه له فنينج وكل طلابه شويه حثاله وفاشلين ما لهمش اي قيمه. وعلشان يعلم نينج الادب فهيضربه النهارده قدام كل الطلاب ويوريهم مين هو المعلم الاقوى. نينج بيسمع الكلام ده ولا بتفرق معاه برضه، وبيقول له ان في 2 غيره فكروا بالطريقه دي قبل كده وفي الاخر انتهى بيهم الحال في المستشفى. وبيبدا نينج يستعد علشان يضربه قدام كل الموجودين لحد ما فجاه بياخد باله ان يو عماله بتنده عليه. فلما بيبص لها نينج بتطلب منه انهم يغادروا المكان لانها مش عايزه تعمل له مشاكل. فبيقوم نينج مطمنها وبيعرفها ان في نوع معين من الناس لازم ينضرب علشان ما يشوفش نفسه كتير، وبيطلب منها ما تقلقش عليه وتقف بعيد كده وتتفرج على اللي هيعمله في المعلم فانج. وبيقول نينج بعد كده في نفسه ان هو باستخدام النظام المفروض ان قوته زادت وقدر يهزم المعلم جي فينج قبل كده وشون شونج، فاكيد يعني هزيمه الحثاله اللي قدامه ده مش هتشكل فرق كتير او مشكله بالنسبه له. بيشاور نينج بعد كده للمعلم فانج وبيقول له ان هو ممكن هو اللي يبدا الهجوم بتاعه الاول. المعلم فانج ما صدق وبيبدا يجهز الهجوم بتاعه اللي كان سيف البرق من المستوى الرابع وبيوجهه ناحيه نينج. فبيبتسم كده نينج وبيقول له ان كل التفاخر اللي سمعه من شويه حسس نينج ان المعلم فانج هيستخدم مثلا هجوم من المستوى العاشر
يا راجل. وبيعمل نينج بعد كده درع كهربائي حواليه من المستوى الخامس، في حين ما كان المعلم فانج مصدوم لانه ذات نفسه ما يقدرش يستخدم المهاره دي. الجهه التانيه كان نينج بيجهز له الضربه بتاعته علشان يفشخه، واللي هي كانت سحابه الرعد من المستوى الخامس. بيفضل يجمع في شحنه البرق بقدر الامكان، وبيوجه نينج بعد كده الشحنه دي كلها ناحيه المعلم فانج اللي كان مصدوم ومرعوب من المنظر اللي هو شايفه. بس ما بيكملش صدمته لان نينج كان عمال بيكهرب فيه بكميه كهرباء تكفي الوطن العربي كله ل5 سنين قدام. وقبل ما نينج يموته بالغلط بيلغي الهجوم بتاعه علشان يسيبه مغمى عليه. بيبص بعد كده نينج ناحيه طلاب المعلم فانج، بيطلب منهم ياخدوه ويغادروا المكان بسرعه من قدام بدل ما يفشخهم هم كمان زي المعلم بتاعهم. وبالفعل طلاب المعلم فانج بياخدوه بيهربوا بسرعه من المكان. وبيبدا بقى نينج يتفشخر قدام يو بعد ما فشخ المعلم فانج، وده خلاها عايزه تسال نينج سؤال بس كانت محرجه جدا، ونينج كان اخد باله من كده. فعلشان كده بيطمنها وبيعرفها ان هي لو احتاجت اي حاجه تساله عليه من غير تردد. وبالفعل بتروح يو كده عنده وبتساله لو كانت في المستقبل ممكن تكون مثلا بقوه نينج. فبيبص لها كده نينج وبيقول لها لا طبعا، عمرك ما تكوني في قوتي. وقبل ما تفكر تشتمه يا عزيزي المشاهد بيقوم هو قايل لها انها بما انها من تلاميذه فلازم تكون اقوى منه، لان المعلم لو ما خلاش تلميذه اقوى منه فيبقى المعلم كده فشل في مهمته. انا محتاج نينج ده في حياتي حرفيا، هيكون احسن من الاستاذ بتاعي اللي كل ما يحصل حاجه يقول لي طف في وشي يا ابني لو نجحت. المهم نينج بعد كده بيروح يبص على يو، يلاقي انها زعلت منه بسبب لما قال لها انها مش هتكون في نفس قوته، بس بعد كده اتاثرت من الكلام اللي هو قاله. وعلشان كده بياخد نينج منها 42 نقطه نظام. بتفضل تقول له ان عمرها ما شافت حد وثق فيها كده ولا حتى ابوها وامها. بيغادروا هما الاثنين المكان ده بعد كده، ويو قررت انها ترمي النضاره بتاعتها كتعبيرا عن انها تمشي بعد كده ورا المعلم نينج بكل ثقه من غير ما تفكر. بينتهي بينا المشهد بعد كده في الفصل دي كان كل الطلاب قلقانين جدا على المعلم نينج علشان من ساعه ما خرج من الفصل وهو ما رجعش تاني. فبيعتقد لي وشيفنج ان هو مثلا راح يدور على يو، وبداوا يقولوا ان اكتر حاجه بتضايقهم في يو انها دايما شكلها بتبقى حزينه، وبيتمنوا من يو انها تتعلم مثلا من مون علشان تكون جميله زيها. طبعا مون هنا كانت عماله بتقول لهم ان الكلام ده ما ينفعش، بس الصفرة دي من جواها كانت مبسوطه جدا بالمدح ده. الصفرة احلى مسا عليك يا الصفرة يا اللي شاغله بالك بيه. لحد ما بيقطع نينج كلامهم وبيجي وهو معاه يو. فبيروح لي وشيفنج يسالوه هيبدا يعلمهم امتى. خدوا بالهم ان يو قلعت النضاره وبقت وبداوا يتريقوا على مون اللي كانوا عمالين بيمدحوا فيها من شويه، لكنهم بعد كده استوعبوا ان مون واقفه وراهم وبتبدا تهددهم في ان لو حد اتكلم على شكلها مره تانية هتفضل تضربه لحد ما يموت. وبعد كده بيجي تشانج يسال يو لو كانت كويسه، وكان باين على الاثنين دول محرجين جدا من بعض. فاعتقد نينج ان شكلهم هيعملوا قصه رومانسيه جانبيه. بس على مين يا معلم؟ انا ضد الرومانسيه، انا همسح الرومانسيه دي من القصه اساسا، عشان انا عارف انك عزيزي المشاهد سنجل كحيان، وانا مش عايزك يا عزيزي المشاهد تحس انك انت سنجل كحيان. عارف ليه؟ علشان انا برضه سنجل كحيان. المهم عزيزي المشاهد انا مش عايز اقلب عليك المواجع والالام وننسى موضوع الارتباط والكلام ده حرام اساسا، انا بس بهزر يعني من سبيل تغيير الجو. المهم بينتهي من المشهد بعد كده عند مكتب المدير. كان المعلم فينج بعد ما اتهزق واتفشخ واتبهدل بالمنظر ده راح يشتكي للمدير، وبيقول له انا اتفشخت يا حضره المدير، انا عايز حقي بالقانون، اللي حصل ده ما ينفعش يتسكت عليه. وده كان المدير الجديد بتاع الاكاديميه مدى تشان اللي كان بيكره نينج كره العمى. كان مستغرب ازاي نينج قدر يضرب المعلم فانج كده. ومش بس كده، ده سمع كمان ان هو ضرب شون شونج وضرب شي جيفينج، فبدا يعتقد ان ممكن مثلا المعلم نينج يكون استرجع طاقته. المهم المعلم فانج بيقطع كلامه وبيفضل يقول للمدير ان هو عايز حقه وما ينفعش يسيب كده نينج في الاكاديميه بعد اللي عمله. فبيبص له كده المدير ابتسامه خبيثه وبيقول له بص يا ابني انا عندي خطه فشيخه جدا هتخلي نينج يغادر الاكاديميه. ويكسر القلم بتاعه كتعبير منه عن الشر والغضب. حرام عليك، هو القلم عمل لك ايه؟ مش كفايه ان كل اللي في القصه عمالين بيكرهوا نينج من بدايتها، تحس ان نينج واكل الورث بتاعهم، او مثلا المؤلف مش طايقه، انا مش فاهم ليه بس قشطه تمام. المهم في اليوم اللي بعد كده في الاكاديميه كان في شويه منشورات مهمه اتنشرت من الاداره، كل الطلاب كانوا متجمعين حواليه علشان يشوفوا فيه ايه. في المنشور ده كان مكتوب فيه ان الاداره قررت ان من اليوم ورايح اي فصل هيكون فيه اقل من 7 طلاب، الفصل ده هيكون غير صالح للتدريس وهيطردوا كل اللي فيه سواء من معلمين او طلاب. فهنا تشانج ومين بيقولوا ان الموضوع ده مش عادل، لان اساسا الفصل الوحيد اللي فيه اقل من 7 طلاب في الاكاديميه كلها هو الفصل دي بتاعهم، وتقريبا دي كانت خطه المدير. وبيروح كده نينج يخلع المنشور ده وبيقطعه وبيقول لهم ان على جثته يطردوه من الاكاديميه. بعد كده بيفضل يفكر مع نفسه وبيقول ان هو لو حسب جميع الطلاب اللي في الفصل بتاعه بما فيهم التلميذ تشاو المتخلف اللي بقاله اكتر من شهر ما بيحضرش الاكاديميه، فيبقى كده في فصل نينج 6 تلاميذ وهو محتاج تلميذ واحد بس علشان المنشور ده ما يكونش ليه اي لازمه. يغادر نينج بعد كده المكان وبيعرف طلابه ان هيروح مخصوص لعيله فينج علشان يجيب التلميذ المتخلف تشو من قفاه، وبعد كده يبقى يفكر في موضوع التلميذ السابع اللي محتاجينه. ودي كانت حاجه مزعله ليه وشي فينج علشان كانوا بيعتقدوا ان النهارده نينج
نينج هيدربهم ويزيد قوتهم. يا عزيزي المشاهد والله بيصعبوا عليا من بدايه القصه وهم عمالين بيطلبوا من نينج يعلمهم. المهم نينج قبل ما بيغادر بينصحهم يروحوا يتدربوا على ما يرجع، فبيقرر تشينج ويو يروحوا يتدربوا سوا. فده خلى مون هي كمان عايزه تتدرب وبتعرض على لي شيو وشي فينج انهم يروحوا يتدربوا هم كمان، بس لي وشي فينج كانوا معترضين، بيعرفوها ان هم بيخافوا منها علشان بتضربهم، من الاحسن ليهم يروحوا يتدربوا مع تشينج ويو. فبتقوم مون ضربهم وبتستدعي وحشين حجريين علشان يجيبوهم غصب عنهم. وبينتهي بينا المشهد بعد كده في العماره اللي ساكن فيها تشو فينج. كان نينج وصل للشقه بتاعتهم وبدا يخبط عليهم. بتخرج له ام تشو اللي كانت ماسكه صليب وحاطه على نفسها طلاسم وتعويذ سحريه في كل مكان، وبتسال مين هو مين وعايز ايه. بيقوم نينج معرفها ان هو الاستاذ بتاع ابنها، وكان جاي علشان يطمن على تشو لان بقاله اكتر من شهر ما حضرش الاكاديميه، وده خلاها تفرح جدا وبتطلب منه يروح يبص بص على ابنها علشان هي بتعتقد ان ابنها فيه جن سيطر عليه. فبيبص لها كده نينج وبيسالها انت متاكده من الكلام ده يا حاجه؟ بتقول له يا ابني والله ادخل شوف بنفسك. لما بيدخل نينج بيبدا يبص حواليه وما بيلاقيش ان تشو ابنها موجود اساسا. فلما بيسالها نينج عن مكانه بتقوم معرفاه ان ابنها يبقى جوه الصندوق ده، وبتبدا تفهم نينج ان من ساعه ما ابنها رجع الاكاديميه من شهر وهو مختبئ وقافل على نفسه الغرفه بتاعته وحاجز نفسه جوه الصندوق ده. فبدات انها تعتقد ان ابنها ممسوس مثلا، بس نينج بيطمنها وبيقول لها ان مفيش الكلام ده، وبيطلب منها تسيبه يتكلم شويه مع ابنها. بعد كده نينج بيقفل الباب علشان ام تشو ما تشوفش اللي هيعمله في ابنها. بس قبل ما نينج يعمل اي حاجه منحرفه ممكن تفكر فيها عزيزي المشاهد، بيكلم تشو بكل ادب واحترام، بيطلب منه انه يخرج علشان يتكلموا في موضوع مهم. بس نينج ما بيلاقيش اي ردة فعل من تشو ما عدا انه سمع صوت بطن تشو، بسبب ان من الواضح كده ان هو كان جعان. ده خلى نينج متعصب وبيقول له ان هو كده شكله مضطر يستخدم الطريقه الصعبه. وبيروح كده نينج بسرعه يشيل الصندوق ده من على تشو، بس بيطلع ان في صندوق تاني تحت الصندوق الاولاني. فبيتعصب اكتر نينج وبيشيل الصندوق ده، وبيطلع ان في صندوق تاني تحت الصندوق الثالث، وبيتعصب وبيشيل الصندوق التاني، بيطلع ان في صندوق ثالث تحت الصندوق الرابع، وفي صندوق خامس تحت الصندوق السادس، لحد ما اخيرا بيشيل كل الصناديق دي. بيلاقي تشو اخيرا وهو متعصب بس كان حاطط ماسك على وشه. بعد كده نينج بيستخدم على تشو عيون المعلم، وباستخدام النظام بيكتشف ان تشو متخصص في سحر السرعه. بيعرفه كمان ان النظام ان المعلم تشو ده مهووس بالطيران، كان حلمه من وهو عيل صغير يستخدم سحر الطيران كويس، بس لانه فاشل وجبان وحوثاله خاف من الفشل وقرر ان هو يقفل على نفسه وينعزل، مما تسبب في ان هو ما عرفش يرتقي للمستوى اللي بعد كده من سحر الطيران. فهنا في فكره جت في نينج بس كان عمال بيشاور نفسه هل يعملها ولا ما يعملهاش، لحد ما بياخد باله ان تشو بيتسلل علشان يرجع تاني جوه الصناديق. فبينتهز نينج الفرصه ديت وبيشيل الماسك اللي كان على وشه. وهنا تشو بعد كده بيفضل يترجاه وهو عمال بيعيط، وبيعرف نينج ان هو عارف نفسه كويس، فاشل وعديم المهاره وحوثاله، ما عندوش امل في الحياه من الاخر، وبيقرر ان هو مش هيروح الاكاديميه مره تانية. الكلام ده خلى نينج بدا يفكر في الفكره اللي جات له هل ينفذها ولا لا. بس قبل ما نينج ينفذ الفكره بتاعته ويساله بكل احترام وتهذيب هتيجي يا ابني معايا ولا لا، هنا تشو كده وهو مرمي على الارض بيشاور لنينج ناحيه الشباك، وبيحلف له ايمانات الله كلها ان هو مش جاي معاه، حتى لو نينج فكر ان هو يرميه من الشباك برضه مش هيجي معاه. فهنا نينج ما بيصدق طبعا، هو اصلا دي الفكره اللي كان نينج بيفكر فيها، يمسكه كده من البنطلون بتاعه وبيبقى رايح يرميه من الشباك. انا تشو لما بيلاقي ان نينج هيرميه بجد من الشباك بيقول له استنى يا معلم كده استهدى بالله، تعالى امي هتعمل لنا كوبايتين شاي ونقعد نتكلم بكل تفاهم. بس نينج بيقول له فات الاوان، ما انا عمال بتحايل عليك من ساعتها، وبيرميه من الشباك. في حين ما كانت تشو عمال بيقع كده كان نينج ماشي جنبه تقولش سبايدر مان. وخلاص تشو بيقرب اكتر من الارض وحاسس نفسه هيموت، لكنه في النهايه وجد نفسه انه بيطير. وهنا بينزل نينج كده بحركه بهلوانيه في السماء، وبيبدا يفهم تشو ان اكتر عقبه عند الناس اللي بتمتلك سحر الطيران هو ان الاغلب بيكون خايف يكون طاير كده مثلا ويقوم واقع، وهي دي العقبه اللي بتخليهم ما بيقدروش يطيروا ويرفعوا من مستواهم في الطيران. وده خلى تشو يدرك ليه نينج ده رماه من الشباك. يبدا بقى يقول في نفسه قد ايه ده معلم حكيم، وكان ظلمه لانه بيعتقد ان هو مجنون. بيبص له نينج بعد كده وبيقول له يا ابني انت اسأت الظن فيا، انا معلم حكيم ومخضرم ولازم تسمع اللي بقول لك عليه. وبيبدا نينج يمسح كرامه تشو في الارض بعد كده، بيقول له ان هو فاشل وحوثاله ولو فكر يجري هيقع على وشه. بس بيقول له بص لنفسك يا ابني، مين مهتم انك تقع على وشك وانت بتجري، انت تقدر تطير. وبعد شويه بنشوف نينج اللي كان عمال بيلعب لعبه ستريت فايتر على التليفون بتاعه وهو راكب على ظهر تشو اللي عمال بيطير في السماء، وكانوا هما الاثنين متجهين ناحيه اكاديميه تشينج. ينتهي بينا المشهد بعد كده في ملعب اكاديميه تشينج الرياضي. هناك كان المعلم ليانج زي اللي من المستوى سي مسؤول عن التدريبات البدنيه الرياضيه، كان عمال بيدرب الواد ابو شعر اصفر ده علشان يكسر الرقم القياسي بتاعه اللي بقاله سنه عمال بيتدرب عليه. بيبدا بعد كده المعلم ليانج التدريب بتاعه، فعلى طول الواد ابو شعر اصفر ده بينطلق وبيسبق الاثنين اللي وراه، وكان عمال بقى يتكلم على نفسه عن قد ايه هو فاجر وجامد فشخ ومفيش حد يقدر يلحقه. بس الكلام ده كان قبل ثانيتين لما بيبص جنبه بيلاقي ان المعلم نينج راكب على ظهر تشو عمال بيلعب ببجي، وقدر تشو يسبقه بسرعه خارقه. كان الواد ابو شعر اصفر ده منبهر من السرعه دي. المهم بعد شويه امام اكاديميه تشانج كانت وصلت عربيه فخمه للمكان، بينزل منها الواد الاشقر ده اللي بيكون اسمه شي تيان، وعيله تيان ديت تبقى واحده من اغنى العائلات اللي في المدينه. المهم بنفكنا دلوقتي من شي تيان وبنروح بعد كده في احد ساحات التدريب بتاعه الاكاديميه. كان هناك لي شيو وشي فينج زعلانين على حظهم المهبب والمطين، كان نفسهم نينج يدربهم بدل ما مون عماله بتعذب فيهم. هنا بيقطع كلامهم دخول شي تيان المكان لانه بيروح
بيروح يسال مون عن مكان اداره الاكاديميه. بتبص له مون كده وبتقول له انت عبيط يا ابني، انت جاي تسال في ساحه التدريب؟ انت ما انتش خايف لحد يضربك ولا ايه؟ فبيبص لها شي تيان كده وبيقول لها تضربيني؟ ها لا انت ولا 10 زيك. الكلام ده طبعا كان عصب شي فينج، فبيروح يهجم على شي تيان علشان سيمب تقريبا، او يمكن علشان زميلته في الفصل، بس ده مش موضوعنا يعني. شي تيان بيبتسم له كده وبيفعل الدرع بتاعه، واول ما شي فينج بيضرب الدرع ده بيطير بعيد بسبب الصدمه. بيقرب منه بعد كده شي تيان وبيفضل يقول له ان مفيش حد يقدر يضربه في الاكاديميه دي كلها، وبالذات لما يكونوا ضعفاء زيه. تعصب مون منه علشان عمال بيهزق فيهم، بتقوم مستدعي وحوشها الحجريه، بس برضه شي تيان ما كانش همه، واقف حاطط ايديه في جيبه ولا خايف اصلا من مون ولا اي حد. مون بتعرفه ان هو لو اعتذر لهم دلوقتي فهي مش هتكسر كل عظمه في جسمه، بس شي تيان برضه ما بيتهددش، وبيعرفها ان هو مش خايف من الصخور الكبيره بتاعتها دي، وده خلى مون تجيب اخرها منه، خلت الوحوش الحجريه تروح تهجم على شي تيان، بس برضه شي تيان واقف في المكان مش بيتحرك. واول ما الوحوش الحجريه بتوجه له الضربه دي بيفعل الدرع بتاعه على طول، وبسبب صدمه الدرع بتتكسر ايادي الوحوش الحجريه. ففي لحظه صدمه من مون ما كانتش مصدقه ان وحوشها الحجريه اتدمروا بسبب انهم بس ضربوا الدرع بتاع شي تيان، وده خلى شي تيان بقى يفضل يتريق عليهم وعلى المعلم بتاعهم وقد ايه هو حثاله، والكلام ده كان عصب تشانج ويو. بيرجع يتريق على المعلم بتاعهم اللي هو نينج يعني، بس يو ما بتسمحلوش يكمل كلامه وبتهجم عليه بتعويذه البرق من المستوى الرابع. وللاسف حتى الضربه ديت ما اثرتش على درع شي تيان، وكل ما شي تيان كان عمال بيصد ضرباتهم كان عمال بيزيد غروره اكتر واكتر مع الوقت. بعد كده بيجي الدور على تشانج اللي كان عمال بيجمع في قوته، وبيروح يهجم على درع شي تيان بكل ما يملك، ومش ضربه واحده ولا ضربتين، سلسله من الضربات المتكرره. ورغم كده برضه مفيش حاجه بتاثر في الدرع بتاع شي تيان، فهنا استوعب تشانج انه مش هيقدر يكسر الدرع ده، وعلشان كده بينسحب على ما يفكر في خطه جديده. وده خلى شي تيان يسوق في الموضوع اكتر واكتر، انه بقى شايف ان اللي بيعلمهم ده لا يفقه شيء في التعليم، وانه مستعد يكون المعلم بتاعهم بدل نينج. والكلام ده كان عصب مون اكتر، فعلشان كده بيقول لها شي تيان لو هي كانت متضايقه تروح تكلم نينج علشان يجي يكسر الدرع بتاعه لو كان يقدر. وعلى ذكر نينج فكان المعلم ده بيظهر في المكان كده بكل هيبه، وهو للاسف راكب تشو اللي كان بيطير. فهنا شي تيان بيشوف تشو كده وبيقول يا للهول انه يطير. المهم نينج بينزل من فوق تشو، بس تشو يائس للاسف يعني كان خبط في الجدار بسبب ان نينج لسه ما علموش كيفيه الهبوط. ما علينا. بيجي شي تيان كده وبيسال نينج لو كان هو معلم الطلاب اللي لسه فشخهم من شويه، بيقول لنينج ان هو حثاله وطلابه حثاله وكلهم حثاله، كلنا حثالات، وهو الغني الجامد الفشيخ اللي ما فيش منه اتنين. هنا نينج بيبص له كده وبيقول له انا حثاله يا ابن الحثاله، والله لو اوريك مين الحثاله. بس يو وتشانج بيقطعوا كلام نينج وبيقولوا له ان هم للاسف حاولوا يكسروا درع شي تيان بس ما قدروش، فبيطمنهم نينج وبيقول لهم ان مفيش درع ما بيتكسرش، وكل اللي في الموضوع ان هم ما كانوش عارفين يكسروه ازاي كويس. فبيفضل برضه شي تيان يتريق عليه وبيقول لهم طالما انت فاكر كده ما تعلمهم ايه الطريقه الصحيحه اللي يكسروا بيها الدرع. فهنا كان نينج جاب اخره وبيستخدم على شي تيان تقنيه عيون المعلم. بيعرف النظام نينج بعد كده ان شي تيانج وصلت قدره استيقاظه ل 84%، يعني كان معاه حق لما قال ان هو فاجر بجد. لكن النظام بيكشف ثغره في الدرع بتاع شي تيان، وهي ان ضربه قويه في منتصف الدرع بالظبط تؤدي الى تدمير الدرع بكل بساطه. طبعا نينج بعد ما اكتشف الثغره ديت يبص لشي تيان ويقول له يا ابني انت تافه يا ابني والله، وبق على الفاضي. وليشيو وشي فينج يفضلوا يطلبوا من نينج ينتقم لهم من شي تيان، وده خلى شي تيان يضحك عليهم وبيعرفهم ان دايما الضعفاء هم اللي بيطلبوا من الناس تساعدهم بدل ما يحلوا مشاكلهم بنفسهم. فبيقوم نينج مقاطع كلام بيقول له ان مفيش حد ضعيف هنا غيره، لان هو عمال بس بيستخبي في الدرع بتاعه ومش بيقاتلهم وجها لوجه. والكلام ده كان عصب شي تيان جدا، بس نينج ما بيهتمش بيه ويروح ينده بعد كده على ليشو وشي فينج. فلما بيقربوا من نينج بيقول لهم بصوا شي تيان مع حق فعلا، الضعيف هو اللي بيتم التنمر عليه في العالم بتاعنا، والقوي هو اللي بيسيطر على كل حاجه، فعلشان كده لازم يكونوا اقوياء ويروحوا ينتقموا منه. وهنا نينج اخيرا بيفعل عليهم تقنيه عيون المعلم. فهنا النظام بيعرف نينج ان شي فينج يمتلك قدرات نفسيه في التحكم في العقول، وللاسف القدره دي مش مفيده جدا في الهجوم البدني، وبسبب ان هو ضعيف لسه فمش هيقدر يسيطر على الشخص اللي جوه الدرع. فعلشان كده بيروح يشوف قدرات ليشيو. بيعرفوا النظام ان ليشيو هو ساحر نفسي، وقدرته المميزه هي عباره عن كل ما يفقد وعيه او كل ما يكون خارج عن ادراكه بتزداد قوته بشكل كبير. بس للاسف القدره دي مش مفيده خالص، يعني انت نايم دلوقتي وقوتك بتزداد لما بتكون نايم او فاقد وعيك، فانت ازاي هتهجم على اي حد عامه؟ لحد ما نينج بيستوعب بعد كده ان ليشيو وشي فينج كل واحد منهم لو قاتل لوحده هيكون ضعيف، بس الاثنين دول صحاب فلو اتعاونوا هيكونوا اقوياء جدا. المهم ليشيو وشي فينج بيقطعوا تفكير نينج وبيسالوه لو كان في امل فيهم انهم يكونوا اقوى، فبيبتسم لهم نينج كده وبيعرفهم انهم اكيد طبعا هيكونوا اقوى في المستقبل. يشاور لهم بعد كده على شي تيان وبيعرفهم انهم هيفشخوا شي تيان دلوقتي هما الاثنين. بعد شويه بيجمعهم نينج كده وبيبدا يفهمهم نقطه ضعف شي تيان، يفهمهم ان شي تيان ضربه قويه في منتصف الدرع بتاعه تؤدي الى تكسير الدرع بكل سهوله. وبيشاور نينج بعد كده ناحيه ليشيو وشي فينج بيعرفهم ان هما اللي هيوجهوا الضربه ديت لمنتصف الدرع بتاعه، بس هما الاثنين كانوا فاقدين الامل في نفسهم اصلا. بيعرفوا نينج ان هما حتى لو كانوا عارفين نقطه ضعف شي تيان فهم للاسف ما يقدروش يكسروا الدرع. وبيقوم نينج مقرب منهم كده هما الاثنين بيقول لشي فينج بص يا ابني انت هيغمى عليك، وبعد كده بيبص لليشيو وبيقول له ان هو هيستخدم السحر النفسي على شي فينج ويتحكم فيه وهو مغمى عليه. شي فينج بيسمع الكلمتين دول من هنا بيكون واثق جدا
في كلام نينج، علشان كده بيطلب من لي شيو ان هو يستخدم بسرعه عليه السحر النفسي ويتحكم فيه. بالفعل لي شيو بيستخدم عليه السحر النفسي وبيدخل جوه وعي شي فينج، وبالفعل لي شيو بينجح في السيطره على شي فينج. بعد كده نينج بيطلب من لي شيو ان هو يوجه شي فينج علشان يهجم على شي تيان، في حين ما كان شي تيان عمال بيقول لهم ان هو بصراحه زهق يعني من كتر التريقه والتنمر عليهم. بيلاقي فجاه في وشه شي فينج اللي كان عمال بيهجم على الدرع بتاعه بهجمات متتاليه بسرعه خارقه. ده خلى شي تيان يقول لهم اللي كل اللي بيعملوه في الفاضي ومن الاحسن يستسلموا، لكنه كان عمال بيقول في نفسه ان سرعه شي فينج ازدادت بشكل رهيب، وبدا يخاف منه تقريبا لحد ما بيقطع لي شيو كلامه وبيقول له ان دي بس لسه البدايه، لان دي اول مره ليه في التحكم ومش متعود على التحكم في شي فينج. خلي لي شيو بعد كده شي فينج يروح يهجم على الدرع بتاع شي تيان باقوى ما عنده منتصف الدرع بالظبط، زي ما نينج قال ان دي كانت نقطه ضعف الدرع، علشان كده الدرع اتكسر وقدر شي فينج يضرب شي تيان بالبنيه في وشه. وفي حين ما كان شي تيان مرمي على الارض كده مصدوم من اللي حصل له، انه كان مفكر الدرع بتاعه مفيش حد فيهم هيقدر يكسره، بس نينج بيقطع كلامه وبيعرفه ان ده مش الوقت المناسب في التفكير في الحاجات دي عشان هو لسه هيتضرب كمان وكمان. فهنا شي تيان مش فاهم قصدك ايه يا معلم بقى اتضرب كمان وكمان. بيلاقي فجاه تشانج بيديله بالبوكس في بطنه، وبعد كده مون بتستدعي عملاقه الحجري وبتضربه في وشه برضه، وبالنسبه ليو فبتستخدم عليه تعويذه البرق وبتفضل تكهربه لحد ما بيتحرق. قبل ما يموتوه بالغلط بيجي نينج يمنعهم ويقول لهم انه كده خلاص كفايه خد كل اللي يستحقه، بس بعد كده مون بتقاطع كلامه وبتقول له ان هو نجح يجيب تشو، بس كده هم لسه محتاجين شخص واحد علشان الفصل بتاعهم ما يتطردش من الاكاديميه. بيقوم نينج قايل لها ان ده مش وقت التفكير في الكلام ده لانهم هيفكروا في الموضوع ده بكره، وبيطلب منهم انهم يروحوا يستريحوا النهارده. وبعد ما بيغادر كل الطلاب كان نينج واقف كده في مكانه علشان حاسس انه نسى حاجه معينه. فضل واقف لفتره طويله عمال بيفكر ايه الحاجه اللي نساها، والحاجه اللي هو نساها وكلنا نسيناها غالبا هو ان تشو مرمي ورا على الارض مغمى عليه من ساعه ما كان خبط في الجدار لما نينج وصل للمكان وهو مرمي على الارض في مكانه. ينتقل بينا المشهد بعد كده عند مكتب المدير مات شان، كان عمال بيقرا السيره الذاتيه بتاعه شي تيان، واكتشف ان شي تيان غني ومن عائله مرموقه ونبيله، فمن الاحسن ان هو يسيب انطباع كويس معاه. وعلى ذكر سيره شي تيان اللي بيكون وشه كله متدمر لدرجه ان المدير مات شان ما عرفوش، وبيسال شي تيان هو مين وعايز ايه، زي جاله جرأه ان هو يدخل المكتب بتاعه اساسا. بيقوم شي تيان قايل له اهدى شويه كده ان هو شي تيان الطالب اللي انتقل جديد للاكاديميه. المدير مات شان ما كانش متاكد فعلا سبب اختلاف الشكل لان شي تيان وشه متبهدل خالص، لكنه بيتاكد ان دي نفس تسريحه الشعر الاصفر فيبقى هو نفس الشخص، فعلشان كده بتتغير معاملته مع شي تيان 180 درجه، وبيساله هو كويس ولا لا وايه اللي عمل في وشه كده. طبعا شي تيان كرامته ما تسمحش ان هو يقول لحد ان المعلم نينج فشخه، فعلشان كده بيقول للمدير مات شان ان هو وقع على وشه وهو طالع على السلم، فعلشان كده بيسالوا المدير مات شان لو كان محتاج مثلا يروح للدكتوره او مثلا محتاج يستكشف الاكاديميه فهو ممكن يجي معاه بنفسه، بس شي تيان بيقطع كلامه وبيقول له ان هو مش محتاج اي حاجه وهيستكشف كل حاجه بنفسه، هو بس بيساله لو كان يقدر يختار ان هو يدخل اي فصل هو عايزه في الاكاديميه. يقوم المدير مأكد عليه وبيقول له ان هو يقدر يختار اي فصل هو عايزه في الاكاديميه. اول ما شي تيان بيتاكد من المعلومه دي بيغادر المكتب بتاع المدير، والمدير مات شان بيتصل بعد كده على مسؤول مكتب التوظيف في الاكاديميه علشان ياكد عليه ان شي تيان يدخل اي فصل هو عايزه في الاكاديميه. وبينتهي بينا المشهد بعد كده عند مكتب توظيف الاكاديميه، النينجا عند مسؤول التوظيف اللي كان عمال بيقول له يمضي هنا على الورق ده وياخد بقيه مستحقاته ويغادر هو وطلابه من الاكاديميه. فبيقوم نينج ماسك الورق ده وبيقطعه ويعرفهم ان هو مش هيغادر الاكاديميه ديت غير على جثته، بس مسؤول قسم التوظيف اللي هو اسمه بليد بيقول لنينج ان القانون الجديد بيقول ان اي فصل فيه اقل من 7 طلاب على الفصل ده ان هو يتقفل. وبيعرف نينج ان الفصل بتاعه ما فيهوش غير 6 بس، تشانج ويو ومون ولي شيو وشي فينج وتشوي فينج. فهنا شي تيان بيقطع كلامه وبيطلب من بليد ان هو يذكر اسمه كمان في القائمه ديت عشان هو عايز يدخل الفصل بتاع نينج. طبعا مسؤول قسم التوظيف بليد بيسمع الكلام ده من هنا وبيفضل معترض، بينصح شي تيان انه يروح الفصل اس لان الفصل اس هيكون فيه معلمين من المستوى اس، طلاب اذكياء واقوى، واكيد هيستفاد هناك اكتر من الفصل بتاع نينج اللي هو المفروض فصل حثاله وفيه طلاب ضعفاء. بس شي تيان بيقوم قاطع كلامه وبيقول لبليد ان المدير مات شان بنفسه قال له ان هو يقدر يدخل اي فصل هو عايزه وهو عايز يدخل الفصل دي بتاع نينج. بس هنا نينج بيقطع كلامهم هما الاثنين وبيقول لشي تيان استنى لحظه واحده، هو انت مفكر علشان انت عايز تدخل الفصل بتاعي انا هسمح لك؟ هنا مسؤول قسم التوظيف بليد بينصدم اكتر وبيسال نينج لو كان بيفكر يرفض شي تيان. هنا شي تيان بيقول لنينج ان هو عارف ان فصله هيتم فكه وطرده، فليه هو بيرفض دخوله للفصل وده اساسا في مصلحه نينج. بيقوم نينج معرفه ان بسبب الحاجه اللي عملها فالفصل بتاعه مش عايزه ومحدش بيطيقه، وحتى لو كان الفصل بتاعهم هيتقفل فنينج مش مهتم. وبعد كده نينج بيقول لشي تيان ان هو عارف كويس ان شي تيان عايز يستغل نينج ويحل مشكله الثغره اللي في الدرع بتاعه. يقوم شي تيان معرف نينج ان هو على استعداد يعمل اي حاجه علشان يدخل الفصل بتاع نينج. بيبص له كده نينج وبيقول له متاكد هتعمل اي حاجه علشان دماغك ما تروحش لبعيد يا عز المشاهد. فنينج بيقول له ان كل اللي عليك تعمله انك تقول عليا فاجر وداعر وابن لذينه وما فيش مني اتنين، واقوى معلم واشطر واحد واذكى واحد والمعلم اللي الكل بيتمناه، كل البنات بتحبه، الكل عايز يبقى زيه. وبالفعل من غير اي تفكير بيبدا شي تيان يقول الكلام اللي نينج قاله اللي انا مش هعيده تاني، ونينج مبسوط ومستقنيس اخر انبساط. وبعد ما شي تيان
بيخلص الكلام ده يرجع نينج يقول له قول يا ابني ان انا المفروض اكون المدير، المفروض اكون غني، انا اصلا خساره في الدوله دي، احسن معلم هنا، افجر واحد ممكن تتخيله في حياتك. يعمل شيتيان اللي نينج بيقول له عليه، وبعد ما بيخلص بيقول له نينج يفضل يتوسل له لمده ربع ساعه، وساعتها ممكن يفكر يخليه ينضم في الفصل بتاعه. طبعا الاستاذ بليد شايف المنظر ده قدامه ومصدوم من اللي هو شايفه، وبدا يعتقد ان ممكن نينج معاه السي دي بتاع شيتيان علشان يذله كده. وفي اليوم اللي بعد كده في الاكاديميه كان نينج دخل الفصل عادي جدا وفي بقه السندوتش بتاعه، بس لما بيبص قدامه كده بيلاقي كل الطلاب زعلانين، فلما بيسالهم في ايه بيطلع ان المدير ماتشان بنفسه هنا. كان جاي طبعا علشان يشمت في نينج وبيعرفوا ان الفصل بتاعه مش كامل، فبالتالي هيتم تنفيذ عليهم القانون الجديد، هيتحل الفصل بتاعه علشان ما كملش عدد افراده 7. بس نينج ما بيهتمش بيه كده، بيروح قدام السبوره وبيعرف الكل ان الحصه بتاعته هتبدا دلوقتي. ده اللي كان عصب المدير ماتشان، وبيقول لنينج ما يعملش نفسه عبيط ويخرج حالا من الاكاديميه. وفي حين ما كان لي شيو وشي فينج بيعتقدوا ان دي خلاص النهايه وان هم ما لحقوش يستفادوا من نينج كويس، بيقطع كلامهم نينج وبيعرفهم ان الفصل بتاعه كامل وفيه 7. بيقوم المدير ماتشان مقاطع كلام نينج، بيعرفه ان هو بنفسه عد الطلاب اللي في الفصل بتاعه ولقى ان هم 6 بس. نينج بيقوم قايل له ان هو شكله كده ما حسبش الطالب الجديد اللي كان اسمه تقريبا شيتيان. طبعا المدير بيسمع اسم شيتيان من هنا بيسخسخ على نفسه من الضحك، وبيقعد يقول شيتيان ايه اللي هيجيبه هنا، اكيد شيتيان دلوقتي في الفصل اس. شيتيان دخل وكان رايح يقعد والمدير ماتشان بيسلم عليه، بس لحظه المدير ماتشان بيستوعب ان هو سلم عليه وبينصدم كده ايه اللي جاب شيتيان هنا. وهنا بيجي نينج بيقول لشيتيان اخرج يا حثاله بره الفصل بتاعي واستاذني علشان تدخل. ففي حين ما كان المدير مصدوم من اللي هو شايفه بالفعل بيعمل شيتيان كده بيخرج وبيستاذن، فبيسمح له نينج ان هو يدخل الفصل تاني. المهم المدير ماتشان كان عمال بيسال شيتيان ايه اللي جابه هنا، عمال بينصحه ان هو يروح للفصل اس. فصل اس احسن بكتير، فيه معلمين احسن، ادوات احسن. لحد ما بيجي الاستاذ بليد المسؤول عن التوظيف كان جايب كارنيه الاكاديميه بتاع شيتيان علشان خلاص يتسجل ان هو في الفصل بتاع نينج. ده خلى المدير اول ما بيشوفه بيروح يمسك فيه وبيبدا يخنقه وبيقول له انت ازاي تسمح ان شيتيان يجي في الفصل بتاع نينج. فبيعرفه الاستاذ بليد وهو عمال بينطق انفاسه الاخيره كده ان المدير بذات نفسه اللي قال له ان شيتيان يدخل اي فصل هو عايزه. وهنا بيقطع كلامهم نينج وبيطلب من المدير ان هو لو كان عايز يموت بليد يموته بره الفصل بتاعه علشان هو دلوقتي عنده حصه. فكرامه المدير بتنقح عليه شويه وبيقرر ان هو ياخد بليد ويخرجوا بره الفصل بتاع نينج. في حين ما هم كانوا ماشيين كده كان بليد عمال بيسال المدير هيعملوا ايه وازاي هيقدروا يتخلصوا من نينج. يقوم المدير مطمنه وبيقول له ما يقلقش لانه عنده خطه جديده. وبعد ما نينج هز المدير ماتشان بياخد طلابه وبيروح بعد كده لواحده من ساحات التدريب. فاثناء ما كانوا متجهين لساحه التدريب بتنده مون على نينج بتساله اشمعنى ضم شيتيان من وسط كل الناس اللي في الاكاديميه عشان الشخص ده مستفز. بس شيتيان بيقول لها ان هي بدل ما تشكره علشان انقذ صفهم عايزه تتخلص منه دلوقتي ونعمل تربيه يا بنتي. لحد ما نينج بينده عليهم وبيقول لهم يركزوا معاه في الكلام اللي قايله لهم لان كده تقريبا جنون العظمه تملكه وهو بيقول لهم انا المعلم الفاجر يا شويه حوثاله، انا احسن معلم، انا اللي هعلمكم تكونوا اقوياء، وكل ده علشان يجذب انتباههم تقريبا. بس شيتيان بيروح يقاطع كلام نينج علشان يساله هيساعده امتى ويخليه اقوى ويحل مشكله الثغره اللي في الدرع بتاعه. نينج بيبص له كده ويقول له غالي والطلب رخيص بس كل حاجه بالمقابل، وبيطلب من شيتيان ان هو يفضل يعظم فيه لمده ربع ساعه. بالفعل شيتيان بيعمل كده، وبعد ربع ساعه بنشوف نينج اللي كان بيحط النضاره علشان يبان ان هو مثقف وبيبدا يشرح لشيتيان ان المشكله بتكمن في الدرع بتاعه. مركز الدرع بتاع شيتيان هي اضعف نقطه في الدرع بتاعه، وحل المشكله ديت حاليا من وجهه نظر نينج انه بدل ما يعمل درع يعمل درعين. انا بيستغرب شيتيان كده وبيقول له يعني ايه درعين؟ فبيقول له نينج يفتح دماغه معاه كده بيحاول يكبر الدي ويشغل الجي. بكل بساطه لما يفعل الدرع بتاعه هيعمل درع للدرع بتاعه، هيعمل الدرع الصغير على نقطه ضعف الدرع الكبير. فبيفضل هنا شيتيان بقى يقول له ان الفكره دي مش هتنجح لان عمر ما حد فكر يعملها. بس نينج هنا بيبتسم له وبيقول له مش انا فكرت فيها يبقى هتنجح. في اخر ما بيزهق شيتيان بيقرر ان هو يجرب، ما هو كده كده مش خسران حاجه. وبالفعل مع شويه تركيز شيئا فشيئا بيقدر ان هو يعمل درع للدرع بتاعه. بتيجي بعد كده مون بتفكر ان هي تهجم على شيتيان علشان تشوف لو كان الموضوع ده نجح ولا لا. بتستدعي واحد من الوحوش الصخريه العملاقه بتاعتها وبتخليه يستهدف الدرع الصغير بتاع شيتيان، لكن اول ما المثقاب الحجري بيلمس الدرع بيتكسر على طول. وبعد ما ده بيحصل بيجي شيتيان كده يقول لمون ان بعد ما قدر يحل مشكله الدرع بتاعه فده معناه يبقى هو اقوى واحد في الفصل بتاعهم. بتتعصب منه مون وبتقول له ان هو لو ما سكتش هتيجي تفشخه، لكن شيتيان ما بيهتمش دلوقتي وبيقول لها لو تقدر تعمل كده فتجرب وهو هيفعل الدرع وهي مش هتقدر تلمسه. المهم شيتيان بعد كده بيروح لنينج بيساله لو كان يعرف اي تقنيه تانية يعلمها له علشان يكون اقوى. بيأكد عليه نينج ان هو عارف حاجات كتير وهيعلمها له في المستقبل. وبعد كده بيقول لكل طلابه ان هو في المستقبل هيخليهم كلهم اقوى، وخصوصا ان كل مهاراتهم مميزه وكل واحد بيمتلك مهاره مختلفه عن التاني. ودلوقتي بما ان كل واحد فيهم قدر يحل المشكله اللي كانت في مهاراته هيبدا بقى نينج بعد كده في المستقبل يعلمهم مهارات جديده وتقنيات مختلفه للهجوم او هيحسن من قوه مهاراتهم الحاليه. وعلشان الخطاب الطويل العريض ده بدا كل طلابه يثقوا فيه وبياخد منهم 55 نقطه نظام. المهم بعد كده نينج بيشاور على تشانج وبيقول له ان هو عارف ان زمان تشانج كان من الفصل
اس، بس من ساعه ما اتصاب في دراعه وهو ضعف بشكل كبير جدا، وعلشان كده هيعالج المشكله اللي في دراعه. بس بيعرفوا يعني ان هو اكيد يعني مش هيعالجه النهارده، لان النهارده كانوا بيدربوا شيتيان، ومن بكره هيبدا يشوف حل في المشكله بتاعته. المهم بينتهي بينا المشهد بعد كده عند مكتب المعلمين اللي من المستوى بي. كل معلمين المستوى بي كانوا متجمعين علشان يسمعوا كلام الشخص ده اللي بيكون اسمه المعلم لونج وون. المعلم لونج وون بيسالهم لو كانوا سمعوا عن الاشاعات اللي بتقول ان نينج رجعت له قوته. بياكد عليه الاثنين دول وبيقولوا له ان هم سمعوا ان نينج كان السبب في ان شون شونج وجي فينج في المستشفى. والمعلمه ديت اللي بيكون اسمها روشي بتساله لو كان للدرجه دي يعني مهتم بنينج وعمل اجتماع مخصوص عشان يتكلم عليه. بياكد لها لونج وون ان فعلا هو جايبهم هنا علشان يتكلم عن الموضوع ده، لان نينج استفز المدير ماتشان، وطبعا هم محتاجين ينتقموا من نينج علشان ياخدوا رضا المدير ماتشان، عايزين يطبلوا له من الاخر يعني. وبيقول لهم ان هو عنده خطه للموضوع ده، والخطه كالاتي، لكننا ما بنعرفش الخطه اللي المعلم لونج وون بيفكر فيها. وبينتهي بينا المشهد بعد كده عند بيت نينج. المعلم ده كان نايم على السرير بتاعه ومبسوط اخر بسطنه، لكنه كان عمال بيقول في نفسه ان في حاجات في المستقبل هيضطر يعلمها لطلابه. لكنه فجاه كده جاله لحظه استيعاب، عمال بيقول ان هو استخدم قدره عيون المعلم على كل طلابه. طب تمام ماشي، ايه اللي هيحصل لو استخدم المهاره ديت على نفسه؟ وعلشان كده بيروح قدام المرايه وبيقول هو مش هيعرف غير لما يجرب، وبيفعل تقنيه عيون المعلم على نفسه. فبيعرفوا النظام ان هو ما استعادش ولا شبر واحد من قوته، وقوه الايقاظ بتاعته 0%، والمهارات اللي بيمتلكها فهي عيون المعلم ومهاره الانحناء للمعلم و80 نقطه نظام. ودي كانت حاجه مستغرب منها نينج، ليه هو معاه 80 نقطه نظام بس؟ فين بقيه النقاط اللي عمال بيجمعها من اول الموسم؟ لحد ما النظام بيفهمه كده ان المهارات اللي كان عمال بيستخدمها كل شويه دي، زي مثلا مهاره الاستدعاء او مهاره البرق، كان كل ده باستخدام النظام. وبيفهمه ان هو لو استخدم مهاره من المستوى الضعيف هيستهلك 5 نقاط نظام، ولو استخدم مهاره في المستوى المتوسط هيستهلك 10 نقاط نظام. نفس الكلام لو استخدم مهاره من المستوى الاعلى هيستهلك 20 نقطه نظام. كل ما كانت المهاره اللي بيستخدمها اقوى كان بيستهلك نقاط نظام اكتر. بعد كده النظام بيعرفه ان هو ممكن يستخدم نقاط النظام بتاعته علشان يعلي مستوى قوه الايقاظ. طبعا نينج لما بيعرف ان هو كل الفتره ديت كان عمال بيستخدم نقاط النظام بانه ما استعادش قوه صاحب الجسم الاصلي بينصدم، لكنه بيقول ان ده مش وقت الصدمه، وبيقرر يسمع كلام النظام، يحط كل نقاط النظام بتاعته علشان يرجع قوه استيقاظه. وهنا النظام بينفذ كلامه وبيحط كل النقاط اللي بيمتلكها اللي هي 80 نقطه نظام علشان يرجع قوه استيقاظه، لكنه يا دوب رجع بس 0.8%، يعني حتى ما حصلش 1% من قوه استيقاظه. وبيقول نينج بعد كده وهو متوتر انه شكله هيفضل يعلم في طلابه الفتره الجايه علشان ياخد نقاط نظام. بس لحظه، بيستوعب حاجه مهمه جدا، انه صرف كل نقاط النظام اللي كانت عنده علشان يرجع 0.8% من قوه استيقاظه. فده معناه ان هو ما معهوش نقاط نظام، ومفيش نقاط نظام يعني تقريبا كده مش هيقدر يستخدم مهارات. وعلشان يتاكد من الموضوع ده بيجرب يستدعي حاصل الارواح اللي استدعاه قبل كده، لكن ما بيحصلش حاجه زي ما كان متوقع بالظبط. المهم اليوم اللي بعد كده في الاكاديميه كان نينج متجه لفصله كالعاده، وهو عمال بيقول في نفسه ان هو صحيح ما معهوش نقاط نظام حاليا، بس تقريبا مش محتاج يقلق علشان هو فشخ كام معلم وتقريبا الكل كده بقى خايف منه. ده طبعا الكلام ده لحد ما بيسمع الاثنين اللي واقفين جنبه بيقولوا ان المعلمه روشي هي والتلميذه بتاعتها بيواجهوا دلوقتي يو في حلبة القتال، وده هو اللي كان نينج خايف منه، مفيش نقاط نظام وفي مشكله. وبينتهي بينا المشهد بعد كده في حلبة القتال. كانت يو هناك بتستعد علشان تقاتل الاثنين دول، المعلمه روشي وتلميذتها لو مين. كانت المعلمه روشي عماله بتنصحها ان هم بدل ما يدخلوا في مواجهه وقتال من الاحسن ان هي تيجي لصفها وتكون واحده من طلابها، لان نينج فاشل وضعيف ومش هيفيدها في المستقبل ولا هيعلمها اي حاجه. لحد ما نينج بيجي كده وبيعرفها ان اخر 2 قالوا له ان هو فاشل وما بيعرفش يعلم مرميين لحد دلوقتي في المستشفى. وهنا المعلمه روشي بتعرفه ان هي كانت قلقانه منه نوعا ما، انها بتعتقد ان هو استرجع جزء من قوته على الاقل، بس دلوقتي بتعرفه ان هي بعد ما شافته هي شايفه ان نينج ما استعادش حتى 1% من قوته. وبتفضل تقول مع نفسها ان لو نينج فعلا كان بقوته زمان فما كانش في حد هيقدر او يفكر انه يواجهه، بسبب ان هو كان واحد من اساطير المقاتلين اللي من المستوى اس، لكنه دلوقتي فاشل وضعيف. في الجهه الثانيه كان نينج مستغرب ازاي هي عرفت ان هو ما رجعش 1% من قوته على الاقل، وهو لسه عارف كده امبارح باستخدام النظام. المهم هنا بتيجي يو بتعرف لو مين ان هي مش هتسمح لها تهين نينج. بتقوم لو مين قايله ليو ان هي لو كانت عايزاها تبطل تهين في نينج فمن الاحسن ان هي تواجهها وتوريها المهارات اللي نينج علمها لها. ده طبعا اذا ما كانتش خايفه من مواجهتها. فبيجي هنا نينج وبيطمن يو، بيقول لها تواجه لو مين بقلب جامد وهو هيساعدها. بعد كده نينج بيروح يفعل تقنيه عيون المعلم على لو مين. لما نينج بيعرف نقطه ضعفها بيروح يقول ليو بصوت واطي ان لو مين صحيح بتستخدم تعويذات قويه، بس هي اولا استيعابها بطيء، كمان هتاخد وقت اطول من يو علشان تجهز تعويذ. فعلشان كده بتنصح يو ان اول ما المواجهه تبدا تستخدم على لو مين اسرع تعويذه تقدر تعملها. وبالفعل بعد كده بتبدا المواجهه ما بينهم هما الاثنين زي ما قال نينج بالظبط. بتبدا لو مين تجهز في التعويذه بتاعتها، وقبل ما بتنطق
بتنطق اول حرفين من التعويذه بتاعتها بتلاقي ان يو هجمت عليها بتعويذه البرق اللي بتفجر المكان وبتطيرها بره الحلبه، في حين ما كانت روشي مصدومه من اللي حصل لان لو مين اتهزمت في اقل من 5 ثواني. وده خلى المعلمه روشي تتعصب وتبدا تجمع في قوتها كده، وهي عماله بتقول لنينج ان يو اثارت اهتمامها وهي عايزه يو دلوقتي تبقى واحده من طلابها غصب عنه. فده خلى نينج يقول في نفسه احيه لانه ما معوش نقاط نظام فمش عارف هيواجهها ازاي. وعلى طول بتروح روشي تهجم على نينج، في حين ما كان عمال بيقول في نفسه خلاص كده تقريبا كده خلاص انتهت القصه وهيموت تاني. وبيتمنى هنا بقى ان المره الجايه لما يموت يا ريت ينتقل لعالم تاني ويتجسد في جسم عيل صغير علشان يبدا حياته من الصفر، مش ينتقل لجسم استاذ ضعيف في الاكاديميه الكل بيكرهه. لكن هنا المؤلف بيتدخل وبيقول له لا يا حبيبي هي القصه على مزاجك ولا ايه؟ وبياخد نينجا 10 نقاط نظام من يو علشان قدر يساعدها انها تهزم لو مين. فنينجا هنا بيبتسم كده وبيقول يا سلام سلم، ايوه كده يا مؤلف دلعني. وبيبدا بعد كده يستخدم تعويذه ناريه باستخدام نقاط النظام، وبيوجه التعويذه ديت ناحيه وش المعلمه روشي. لكن طبعا بسبب ان نقاط النظام ديت قليله هو استخدم تعويذه نظام ضعيفه، وعلشان كده قدر بس يا دوب يحرق وش المعلمه روشي. فده يا دوب خلاها بس تتعصب اكتر، بتقول له ان هو كده شكله هيوجع دماغها ومش هتاخد الطالبه بتاعته. فبدل ما بتهجم عليه بتوجه ضربتها ناحيه يو، فبيتجه على طول نينجا علشان يصد الضربه ديت او ياخدها مكان يو. وبيحصل انفجار كبير جدا في الحلبه، لكن اول ما بيختفي الغبار اللي في المكان بنلاقي ان نينجا عمل درع، ده بسبب انه لما اندفع علشان ينقذ يو زاد في نظر يو، فبالتالي حصل منها على 60 نقطه نظام. في حين ما كانت روشي مصدومه ازاي نينجا قدر يصد الضربه ديت وهي مش حاسه منه باي طاقه استيقاظ روحيه. وهنا نينجا بقى بيفضل يتريق عليها وبيبدا التبذير بتاعه في نقاط النظام، لانه بيستدعي واحد من شياطين الجحيم وواحد من المستذئبين الاقوياء، وبيخلي الاتنين دول يروحوا يهاجموا على المعلمه روشي. وبيفضل هو واقف على جنب كده مع يو عمالين بيتفرجوا على روشي وهي عماله بتتفشخ من الاستدعاء بتاعه ده، لحد ما بيجي تشانج علشان يطمن على يو لو كانت كويسه. وفي الجهه التانيه كمان كانت لو مين راحت تاخد المعلمه روشي للدكتور، وقبل ما بتمشي كده بتقول لنينجا يستنى لانها هتنتقم منه. وده خلى نينجا عمال يقول في نفسه كده هو كل ما يهزم حد في العالم ده هيقول له ان هو هينتقم منه. المهم نينجا بيوجه كلامه بعد كده لتشانج وبيعرفه ان هو كمان شويه هيصلح دراعه. فهنا تشانج بيتبسط جدا وبيسال نينجا لو كان متاكد من كلامه ده هل الموضوع ده بجد، لانه حاسس انه كان هيفضل طول حياته عايش معاق. بيبص له كده نينجا وبيقول له عيب عليك يا ابني، هو انا عمري ضحكت عليك في حاجه؟ بعد شويه بيروحوا هما الثلاثه يقفوا في ساحه فاضيه، وفي حين ما كانت تشانج مش فاهم برضه نينجا هيعالجه ازاي، كان نينجا بيطلب من يو تهجم على تشانج بحيث انهم يجبروه انه يستخدم دراعه اليمين. وبالفعل بتستعد يو بتعويذه جليديه وبتوجهها ناحيه تشانج اللي كان مصدوم ومش عارف يعمل ايه، وبدل ما يستخدم دراعه اليمين في الهجوم علشان يصد الضربه او حتى يلغيها بيقرر انه يحاول يحمي نفسه بيها. بس قبل ما يو تصيبه بتلغي التعويذه بتاعتها وبتحوله لتلج عادي. بيبص لها نينجا كده وبيسالها انت لغيت الضربه ليه؟ بتقول له كده وهي محرجه ان هي ما كانتش عايزه تاذيه، والاتنين دول بيحمروا خجلا. بس في الناحيه التانيه كان نينجا هيتفقع مرارته منهم هما الاتنين، وبيعرفها بعد كده ان هو مش عايز ياذيه، بيفهمها ان هو عايز يجبره على استخدام ايده اليمين وده هيخليه يتعالج، بس علشان يعمل كده محتاج يحطه في خطر حقيقي. فعلشان كده بتستعد بتعويذتها الجليديه مره تانيه، والمره دي بتهجم على تشانج. الهجمات الجليديه بتحاصر تشانج من كل مكان، فبيستعد علشان يلغي الضربه ديت باستخدام دراعه اليمين، لكنه مش بيقدر يحرك دراعه اليمين كويس والهجمات كلها بتيجي فيه، فبينتهي بالحال على الارض مفشوخ. بتروح يو كده تطمن عليه، في حين ما كان نينجا عمال بيقول في نفسه انه كده مش هيعالج الواد، الاتنين دول مع بعض مش هيتعالجوا، ده هيفشلوا اكتر مما هم فشل. وبنرجع تاني لمكتب المعلمين اللي من المستوى بي، كان كل المعلمين مصدومين لما عرفوا ان نينجا قدر يهزم المعلمه روشي، بس اكتر حاجه ما كانوش مصدقينها لما قالت لهم ان نينجا ما استعادش طاقته لكنه قدر يستخدم مهاره استدعاء قويه. بتقوم المعلمه روشي قايله لهم وهي عماله بتظبط ضوافرها بعد ما نينجا بوظها لها ان لو ما كانوش مصدقينها يقدروا يروحوا يواجهوا نينجا بنفسهم، لانها مش عايزه تحصل شون شونج وجي فينج في المستشفى. والكلمه ديت كانت كفيله باسكاتهم كلهم، وكانوا كلهم خايفين يعملوا كده. لكن المعلم لونج وون بيقول في نفسه كده ان هو عنده فكره جديده، وبيقول لهم بعد كده ان الفكره بتاعته جامده فشخ، بما ان دلوقتي في قانون جديد بيقول ان اي فصل هيكون فيه اقل من 7 طلاب فالفصل ده هيتفكك ويطرد المعلم بتاعه، فكل اللي عليه يعملوه انهم يعملوا اختبار ويخلوا واحد من طلاب نينجا يفشل فيه. المهم بينتقل بينا الحال بعد كده عند عياده الدكتور تشاو تشاو في الاكاديميه. كان نينجا عرض عليها فكره علشان يعالجوا تشانج، بس هي كانت معترضه جدا لانها كانت شايفه انها تقدر تعالج تشانج بقدراتها الشفائيه، وبالغلط قالت لنينج ان هي دكتوره من المستوى اس. فهنا نينجا بيستغرب من كلامها وبيسالها لو كانت فعلا من المستوى اس، بتقوم عامله نفسها عبيطه وبتقول له ان هي قالت اس بالغلط وكان قصدها بي. فهنا نينجا شك فيها اكتر، وكان لسه عمال بيقول في نفسه انه فاكر ان النظام قال له انها جاسوسه، فبيرجع يستخدم عليها عيون المعلم مره تانية عشان يشوف النظام هيقول له ايه. بيعرفوا النظام انها بتمتلك مهارات شفائيه من المستوى اس، وكمان بتمتلك مهارات سحر التآكل او بمعنى تاني مهاره مسح الذكريات. فهنا نينجا كان عمال بيقول مع نفسه ان النظام قال له قبل كده انها جاسوسه، دلوقتي هي بتقدر تستخدم سحر الشفاء وكمان مهاره مسح الذكريات، لا كده شكلها وراها حكايه. المهم بنشوفها بعد كده وهي بتحاول تعالج ايدي تشانج، بس فجاه بتبطل تستخدم سحر الشفاء بتاعها على تشانج وبتبقى شكلها متعصبه جدا منهم هما الاثنين.
وبتعرف نينج كده وهي متعصبه ان تشانج ما عندوش اي مشكله في ايده، لان سحر الشفاء لما بتستخدمه عليه مش بيحصل اي حاجه. بس قبل ما تشانج يسمع الكلام ده كان نينج استخدم عليه السحر علشان يكتم ودانه بيخليه ما يقدرش يسمع اي حاجه. وهنا بيبدا نينج يفهمها ان هو علشان كده كان عايز يعمل خدعه معاها، والخدعه دي هتساعد تشانج وتعالجه من المشكله اللي عنده. بس هي بتقول لنينج ان هي ساحره شفاء من المستوى اس، ولو هي ما قدرتش تعالج تشانج فما فيش حد هيقدر يعالجه. طبعا هي هنا قالت برضه بالغلط انها من المستوى اس، علشان كده نينج بيسالها لو كانت متاكده ان هي من المستوى اس مش من المستوى بي. فلما بتساله هو يقصد ايه بيقوم نينج معرفها انها كل شويه بتقول بالغلط انها من المستوى اس، وده تقريبا بسبب انها بتمتلك سحر مسح الذاكره. السحر ده من اعراضه الجانبيه ان هو ساعات بيخلي الواحد مشوش من كتر ما هو بيستخدم سحر مسح الذكريات على الناس، ممكن ساعات يتلعثم او يتلخبط في كلامه. طبعا الدكتوره تشاو تشاو بتسمع الكلام ده من هنا بتتعصب جدا وبتستخدم تعويذه سحريه على تشانج علشان ما يشوفش اللي هيحصل دلوقتي. بعد كده بتروح تسال نينج وهي متعصبه ازاي عرف كل الحاجات دي عنها وامتى اصلا عرف كل الحاجات دي عنها. بيقول لها نينج بكل ثقه مش مهم هو عارف ازاي، المهم ان هو عارف عنها كل حاجه تقريبا. فبتقرب من نينج كده وهي متعصبه بتكون على وشك تمسح ذكريات تشانج علشان ما يعرفش اللي حصل هنا، لكن نينج علشان يبعدها بيستخدم عليها تعويذه انفجار بسيطه وبيقول لها تشيل ايدها من على تلميذه. بتتعصب الدكتوره تشاو تشاو اكتر من نينج، بتقول له ان هي هتقتله النهارده ودلوقتي وبعد كده هتمسح ذكريات تشانج، ولو حد سالها عنه هتقول لهم ان هي ما تعرفش حاجه، وكده كده ما فيش حد بيحبه اساسا. وبالفعل بتوجه هجومها بعد كده ناحيه رقبه نينج علشان تقطعه، بس نينج بيقدر يصد الضربه ديت بكل سهوله. فبتفضل توجه لنينج هجمات متتاليه لكنه كان عمال بيصد ويتفادى كل الضربات دي. وفي النهايه بيمسك ايديها كده وبيقرب منها وبيعرفها ان هي مش عدوته وهو مش عدوها فما تحاولش تموته، بيعرفها ان هي لو ساعدته دلوقتي علشان يعالجوا تشانج فهو مش هيقول لحد على سرها. فبتكرر الدكتوره تشاو تشاو تتماشى معاه كده عشان ما يكشفش سرها، ده طبعا علشان هي شايفه انها مش هتعرف تهزم نينج، لكنها بتفكر انها تستنى اللحظه المناسبه وتخلص عليه بعدين. المهم بعد شويه بيجهزوا تشانج ويخدروا دراعه اليمين وهو مش فاهم اي حاجه، فبيبداوا هما الاثنين يفهموه بشكل مرعب كده ان هما قرروا يقطعوا دراعه ويبدلوها بدراع جديده. طبعا تشانج ما بيقدرش يتحرك هنا ولا بيعمل اي حاجه، وده لان نينج بيعرفه ان هو نسى يقول له انهم هيقطعوا دراعه ونسى يقول له كمان ان هم هيخدروه. فبيبدا يعيط هنا لانه فاكر ان دراعه هتتقطع وهو متبنج ومش عارف يعمل اي حاجه. وعلشان نينج يخلي الموضوع اسوأ بيجيب دراع قطعه من المانيكان اللي وراه وبيقول له دي هتكون دراعك الجديده. فبيبدا تشانج يعيط اكتر وبيستودع ربنا في دراعه اللي هتضيع منه دلوقتي. لكن بعد شويه بيكونوا خلصوا العمليه، ولما تشانج بيحاول يستخدم ايديه اليمين بيلاقيها قويه جدا وبيقرر يضرب حاجه، بيجهز ضربته كده وبيوجهها ناحيه الجدار. بيحصل انفجار بصوت عالي خلى الدكتوره تشاو تشاو تسمعهم من الغرفه اللي جنبهم. فلما بتدخل علشان تشوف ايه اللي بيحصل بتندهش وبتكون مصدومه لما بتشوف ان الضربه دي كانت قويه جدا لدرجه انها دمرت الارض وكسرت جدارين. المهم تشانج بيفضل يشكر نينج وبيقول له ان الايد اللي استبدلها ليه اقوى من ايده اللي فاتت. بس هنا نينج بيقرر يعترف له وبيعرف ان هو ما استبدلش دراعه، الموضوع اصلا ده مستحيل تقريبا، وان دي دراعه الاصليه، لكن هو بس كان عنده صدمه والصدمه ديت خلته مش عارف يحرك ايده رغم ان ايده اساسا ما فيهاش حاجه. فبيبدا تشانج يعيط اكتر لانه كان مفكر ان نينج معلم مجنون وهيقطع له ايده بجد، علشان كده بيعرفه ان هو هيتدرب في المستقبل وهيكون تلميذ يفتخر بيه. المهم نينج بيبص بعد كده ناحيه الدكتوره تشاو تشاو لما بيلاقيها شكلها متضايقه منه، فبيقول لها لو كانت متضايقه من الجدار اللي اتكسر فتعديها له يعني علشان ما حدش يزعل منها. من الاخر كان بيهددها بشكل صريح انه هيكشف سرها للكل، فعلشان كده بتعمل نفسها مش متضايقه وبتقول له دي حاجه بسيطه، لكن في الحقيقه بعد ما تشانج ونينج بيغادروا المكان كانت هتنفجر من جواها. المهم بينتهي بينا المشهد بعد كده عند مكتب المدير ماتشان. كان الراجل الاقرع ده اللي اسمه المعلم هاو هاو بيقول له ان سمع ان هو متضايق من نينج فعلشان كده هيخلص له عليه. الوقت ده كانت تشيو معديه بالصدفه وسمعتهم بيقولوا ان هم عايزين يأذوا نينج، بتقول مع نفسها ان هي لازم المره دي تساعد نينج بجد، وبتبقى خلاص رايحه تغادر المكان بسرعه قبل ما حد ياخد باله منها، كانها ما بتلحقش تعمل كده لان المعلمه روشي بتيجي من وراها وبتسال شيوي هي كانت بتعمل ايه هنا، قال مثلا كانت عماله بتتصنت على المدير ماتشان. المهم بينتهي بينا المشهد بعد كده عند الفصل دي، كانوا زعلانين ومتضايقين جدا من الرساله اللي بعتها لهم المدير ماتشان اللي هي مكتوب فيها ان هيحصل اختبار ليهم كلهم علشان عايزين يخفضوا تكلفه المواد والمعدات اللي بيستخدموها في الاكاديميه، وعلى حسب كلامه ان اغلب الفصول هيمروا بالاختبار ده علشان الطلاب اللي هيفشلوا في الاختبار ده هيتم طردهم لتقليل تكاليف الاكاديميه. طبعا في حين ما كلهم كانوا زعلانين كده كان شيتيان قاعد كده ولا همه عشان يغيظهم، بيصرخ عليهم وبيعرفهم ان هو بيتمنى الاختبار ده ما يكونش سهل علشان يتسلى شويه، وكده كده مش همه اساسا لو اتطرد من الاكاديميه ابوه هيدخله اكاديميه تانية. في حين مامون كانت عماله بتسمع بقى شجارهم ده، كانت عماله بتقول في نفسها هو فين نينج لما بيكونوا محتاجينه، بس ما بتكملش كلامها الا وفجاه بتلاقي الباب اللي قدامها ده اتفتح بيدخل منه نينج وتشانج. بيقول لهم نينج ان هو سعيد جدا ولازم يباركوا كلهم لتشانج. بيتجه بعد كده ناحيه السبوره وبيندهش اول ما بياخد باله من الرساله اللي بعتها له المدير ماتشان علشان الموضوع يكون اسوأ. اتعرفوا مون ان هو من ساعه ما ضرب المعلم شون تشونج وجي فينج وهم مرميين في المستشفى، وده معناه ان مفيش معلمين من المستوى سي هيختبروهم، وان اللي هيختبروهم هيكونوا المعلمين اللي بيبداوا من المستوى بي، ودي كارثه حرفيا بالنسبه لهم اللي بتتهم مون فيها نينج ان هو السبب في كل ده. المهم بنرجع تاني عشان نشوف ايه اللي حصل لروشي
وشيوي. لما روشي سالت شيوي هي بتعمل ايه هنا عند باب المدير، قالت لها شيوي ان هي كانت عماله بتتمشى بس في الاكاديميه وجت هنا بالصدفه، كانت معديه من هنا يعني. وهنا روشي بتسالها امتى ابوها هيرجع للاكاديميه، لان من ساعه ما ابوها بقى رئيس الاكاديميه بسبب اداره الاكاديميه للمدير ماتشان، فكل المعلمين اللي في الاكاديميه بيفتقدوه. وبتبقى لسه شيوي راح ترد عليها، بس فجاه الباب بتاع المدير ماتشان بيتفتح ويخرج منه المعلم هوهاو بيمسي عليهم وبيسالهم عاملين ايه. بتقوم شيوي مغيره الموضوع وبتعرفهم انها لازم تغادر بسرعه علشان معاها موعد مهم، ويقرر يسلم على روشي. بس لما بيبص على روشي بيلاقيها غدرت المكان، بيفضل هو لوحده كده وهو عمال بيسال نفسه هو انا جربان ولا ايه. المهم روشي بتدخل للمدير ماتشان وبتعرفه ان هي كانت واجهت نينج، واكتشفت ان هو ما استعادش قوته. بس في حاجه غريبه، رغم ان هو ما استعادش قوه ايقاظه الا انه بيقدر يستخدم مهارات قويه جدا. يرد عليها المدير ماتشان وبيقول لها ان هو مش مصدقها، لان المعلم شون شونج وجي فينج مرميين لحد دلوقتي في المستشفى من ساعه ما نينج ضربهم. فبتبص له كده وبتفعل تقنيه عيون الشرينجان بتاعتها، وبتقوم سالها لو ما كانش واثق في تقنيه الشرينجان بتاعتها. لما بتفعل التقنيه ديت على المدير ماتشان بيتوتر منها شويه كده، وبيقول لها ان هو مش قصده، بس هو بس مش عارف يعمل ايه مع نينج علشان يتخلص منه. بتقوم مفهماه بعد كده انه لونج وون خطط يختبر فصل نينج كله، ولو حد فيهم فشل في الاختبار واحد بس على الاقل هيطردوا الفصل كله من الاكاديميه. في اليوم اللي بعد كده بيتجه نينج مع كل طلابه عند ساحه التدريب المجهزه بالمعدات المتطوره. بيقابلهم هناك المعلم هاو. فاول ما نينج بيشوفه كده بيقول ان هو مش متفائل بوش الراجل ده. يا اخي امال ليه بيقولوا عليك ان انت راجل وسخ وسيء السمعه كده مين اللي بيقول كده؟ الحته كلها بتتكلم عليك بتقول انت اوسخ راجل وازبل واحد في المنطقه. المهم المعلم هاو بيقطع تفكير نينج وبيساله لو كان جاي هنا علشان يجرب يستخدم المعدات. يبتسم كده ابتسامه مستفزه ويقول لنينج ان للاسف كل المعدات بايظه وبيتم اصلاحها حاليا، فبينصحه ان هو يرجع في يوم تاني. وهنا مون بتقوم ضرباه في ظهره كده وبتقول له وسع كده علشان يبصوا بص على المكان من جوه، وبيلاقوا فيها ان كل المعدات شغاله وفي كمان طلاب بيتدربوا جوه. بيبدا بقى يقول لها وهو متوتر كده ان المعدات اللي مع الطلاب دول دي المعدات الوحيده اللي شغاله، اما بقيه المعدات بايظه وهو مش هينفع يدخلهم علشان مش هيقدروا يعملوا حاجه جوه. لكنه في الحقيقه كان عمال بيقول في نفسه ان هو لو سابهم يدخلوا فالمدير ماتشان هينفخوا، وهو مش ناقص نفخ كفايه انه اقرع. ما تزعلش يا عزيزي الاقرع، في يوم من الايام هنكون كلنا اقرع. وبيقوم قافل الباب في وشه. هنا بقى نينج ما كانش عارف يعمل ايه بصراحه، بقى محتار من الاخر لحد ما شوف فينج بيقاطعه وبيقترح عليه ان هم ممكن يتدربوا بشكل نظري. طبعا لان نينج مش من العالم ده، لانه جاي من عالم موازي، بينصدم كده وبيقول في نفسه ان التدريبات النظريه على حسب ما كان يتذكر في العالم بتاعه عباره عن تقريبا واجبات منزليه، لحد ما بيجي لي شيو وشي فينج بيعرفوا ان هم مثلا ممكن يشوفوا مكان ويقعدوا يتدربوا فيه وخلاص تحت اشرافهم يعني. هنا هو كان مصدوم عشان ما جاتش في باله الفكره دي، فبتنتهز مون الفرصه دي علشان تفضل تذل فيه، لانه كان دايما بيقعد يقول لهم ان هو معلم فاكر وهيعلمهم كل حاجه. لحد ما بتظهر شيو في المكان بتقاطع كلامهم كلهم، وتعرف نينج ان هي ممكن تساعده علشان يلاقوا مكان يتدربوا فيه، وكمان ممكن تشوف له شويه معدات بسيطه. بس نينج اول ما بيشوفها بينصدم، ان المفروض ان دي كانت خطيبه نينج اللي هو صاحب الجسم الاصلي، وكان بيعتقد ان هي مثلا تكون اتجوزت دلوقتي. الجهه الثانيه كان كل الطلاب برضو مصدومين لما شافوها، عمالين بيقولوا ان دي تبقى شيوي ولقبها يبقى المعلمه الاسطوريه علشان هي تبقى من المستوى اس. المهم بنرجع لشيوي اللي بتعرض على نينج ان هي تساعده، فبيبتسم نينج كده وبيقول لها ان هي بما انها عرضت عليه هو هينتهز الفرصه ديت، وبيطلب منها ان هم يتقابلوا في الفتره الجايه اكتر علشان يدرب طلابه، يبدا في تجهيزهم كلهم للاختبارات الجايه الا هيطردوا كلهم من الاكاديميه. بينتهي بينا المشهد بعد كده بالليل، كان نينج عمال بيبص في المرايه علشان يستخدم على نفسه تقنيه عيون المعلم، لانه عايز يزود شويه في قوه الاستيقاظ بتاعته. بيعرفوا النظام ان هو معاه 110 نقاط نظام، فبيطلب منه نينج ان هو يرجع له 1% من قوه استيقاظه. فبالفعل بينفذ النظام كلام نينج وبيزود له 1% من قوه استيقاظه، بيكون كده نينج معاه 1% و8 من قوه الاستيقاظ. على طول بعد كده نينج بيرفع صباعه في السماء علشان يجرب مثلا يعمل تعويذه ناريه، لكنه يا دوب بيعمل شعره صغيره جدا، وبيقول تقريبا مع نفسه انه يقدر يولع البوتاجاز بيها. في اليوم اللي بعد كده بيروح نينج للغابه، لانه كان اتفق مع طلابه وشيوي كلهم يتقابلوا في الغابه ويتدربوا هناك، في حين ما هو كان ماشي كده بيقول ان المفروض الطلاب بتوعه يوصلوا في اي لحظه، لكنه لما بيوصل هناك بينصدم لانه بيلاقيهم كلهم وصلوا في المكان، وده بيبقى بسبب شيتيان علشان كان معاه عربيه فان واحده من احدث اصدارات السنه. ولما بيبدا نينج يركز في المكان كده بياخد باله ان مون بتشوي لحمه على وحش حجر عملاق، وشي فينج كان عمال بيقطع الخيار علشان يعمل افشخ طبق سلطه، ده طبعا في حين مكان لي شيو عمال بيتحكم فيه. كان نينجا عمال بيقول في نفسه هم العيال دول فاكرين نفسهم ان هم جايين يتفسحوا. بيقرر ان هو يروح يدور على يو تشانج، لانه شايف ان يو تشانج هم اعقل اتنين رغم ان هم ملزقين، لكنه لما بيبص جنبه كده بيلاقي الاتنين دول عمالين بيعملوا ايس كريم، بيبدا يصرخ فيهم بيقول لهم يبطلوا اللي بيعملوه، لانهم مش جايين رحله ميدانيه مثلا، هم جايين هنا علشان يتدربوا علشان عندهم امتحان. ده لحد طبعا ما شيو بتيجي وبتقول لنينج ان هي جابت له واحد ايس كوفي، فبيكنسل نينج اي حاجه قالها من شويه وبيقعد معاها علشان يشربوا الايس كوفي. ايوه ظبط.
فبيقرر نينج ان هو يسيبهم لفتره كده مبسوطين، وبعد شويه بينده عليهم كلهم وبيعرفهم ان هم هيتدربوا على نفس تقنياتهم القديمه، كأنه هيعدل عليهم ويحاول يحل الثغرات اللي فيها عشان الامتحان اللي جاي هيكون صعب جدا، لانهم مش بس هيواجهوا طلاب من المستوى بي، ده كمان ممكن يواجهوا المعلمين نفسهم اللي من المستوى بي، فبيعرفوا ان هم مستعدين وهيعملوا اي حاجه يقول عليها. وبنشوف بعد كده شيتيان كان جايب معاه واحد من احدث اجهزه صيد العصافير والطيور، وجات في باله فكره ليه ما يستخدمش الجهاز ده علشان يدرب تشو. جنون العظمه بيتملكه، بيختار بنفسه مره تانية وبيقول ان هو هيخلي تشو يدوق طعم الالم، بس بيجي نينج كده وبيضربه بالقفا علشان يرجعه لوعيه ويفكروا ان هو حوثال. زائد كمان ان نينج ما كانش مقتنع ان جهاز صيد العصافير والطيور هيعرفوا يدربوا بيه تشو، فبيبدا يبرر له شيتيان ان الجهاز ده غالي وبيستخدم القوى السحريه وما الى ذلك. فبيقرر نينج في نهايه بعد ما اقتنع تقريبا بفكره شيتيان ان هو يجرب، ما هو كده مش خسران حاجه ولا دافع حاجه من جيبه، لكن المشكله في الجهاز ده انه هيساعد تشو في التدريب على الدفاع مش الهجوم. استغرب تشو كده وما بيبقاش فاهم هيتدرب على الدفاع ازاي، فبيستخدم نينج نقاط النظام اللي حصل عليها من طلابه وبيبدا يطير في السما، في حين ما كان عمال بيقول لتشو ان هو هيدمج سحر الطيران مع سحر الدفاع. فهنا تشو ما كانش فاهم برضه ده هيفيده ازاي وازاي هيساعده في الهجوم، بس ما بيكملش كلامه الا وفجاه تشو وشيتيان بيلاقوا نينج نازل فوق دماغهم وبيفجر المكان. لما بيبدا الغبار يختفي من المكان بياخدوا بالهم ان نينج ما اتاذاش برغم ان الارض اتفجرت من حواليه، وده بسبب ان هو كان عامل درع. وكالعاده زي بقيه التلاميذ بيقرر تشو ان هو يثق في نينج بعد كده بيتجه ناحيه شيتيان وتشو وبيقول لهم ان هم من دلوقتي هيتدربوا سوا، وبما ان الجهاز ده شيتيان هو اللي جابه وبيعرف طريقه استخدامه فهو المسؤول عن تدريب تشو لحد ما يتقن تقنيه الطيران والدفاع. طبعا شيتيان ما بيصدق وبيروح يفعل الجهاز ده على طول. من كميه وسرعه الضربات اللي خرجت من جهاز صيد الطيور كانت تشو مصدوم، بس ده مش وقت الصدمه لان الضربات ديت كانت اقوى مما كان يتخيل، علشان كده بيفعل على طول سحر الدفاع وبيبدا يحاول يتفادى الضربات دي كلها. بس للاسف الضربات كانت سريعه جدا وقويه، ما قدرش يتفاداها كلها وبدا الدرع بتاعه ان هو يتكسر، ومع تدمير الدرع بتاعه بيحصل انفجار في السما. فقبل ما تشو يطير بعيد بسبب الانفجار ده بيلحقوا نينج بتعويذه بتثبته في السما، وبيقول لتشو شيتيان بعد كده ان هو هيسيبهم يتدربوا سوا، وبيتجه هو بعد كده ناحيه لي وشي فينج اللي كانوا مرعبين جدا لدرجه ان شي فينج كان خايف من نينج اكتر من خوفه على الفراخ المقليه. بيبص لهم كده نينج بنظره مرعبه وبيقول لهم ان هم بما انهم كانوا عايزين يتدربوا من بدايه القصه فهو هيدربهم لحد ما يكرهوا التدريب بتاعه. فهنا شي فينج بيحاول يطمن صاحبه، بيديله واحده من الوراك المقليه بتاعته وبيقول له ياكلها علشان تزيد طاقته وتشجعه على التدريب، لان نينج حس ان هم كانوا غير مهتمين بكلامه يتعصب منهم وبياخد الورك المقلي ده، لكنه في الحقيقه كان عايز ياكله لانه كان جعان. المهم يعني شي فينج بيقول ان هو مش مهتم بالتدريب ده وكل حاجه هتبقى سهله طول ما هو بياكل فراخ مقليه، لكنه ما بيكملش كلامه الا وبيلاقي لي شيو اخد منه ورك الفرخه المقليه بياكلها وبيقول له يسمع كلام المعلم نينج ويركز. بس ثانيه واحده شي فينج كده بيبص له بصدمه وبيبدا يعيط كده وهو عمال بيقول له انت اكلت الورك المقلي بتاعي، وفجاه مستوى قوته بيزيد 50% وبيدي لي شيو ضربه في نص بطنه كده كانت هتخليه يغمى عليه. بس قبل ما لي شيو يغمى عليه بيتحكم في شي فينج علشان يبعده عنه وبيخليه كمان يضرب نفسه. المهم نينج بيروح يقول لي شيو ان هو عنده طريقه جامده عشان لي شيو يتدرب ويزيد قوته العقليه والروحيه، بيهمس له كده في ودانه وخلونا نعتبر ان هو قال له يفكر في افكار جميله او حاجه تسعده علشان الرقابه والفيديو ده ما يتحذفش. وبالفعل بسبب كميه الافكار الحلوه اللي لي شيو كان عمال بيفكر فيها قوته زادت بطريقه نينج ما كانش يتخيلها، لدرجه ان نينج كان مصدوم من كميه الحاجات اللي لي شيو عمال بيفكر فيها. المهم لي شيو كان ماشي تمام عمال بيقول في نفسه ان هو مش متخيل ان الافكار الحلوه هتخليه بالقوه دي. بسبب كميه الافكار الحلوه دي فقد توازنه وكان هيقع على الارض، بس نينج بيلحق يمسكه قبل ما يقع وبيقول له يكمل في ايا كان الافكار اللي بتخليه سعيد يفكر فيها وهو عمال بيتدرب علشان يزيد قوته وتركيزه وما الى ذلك، ملناش دعوه هو بيفكر في ايه. المهم يا عزيزي المشاهد ان هو بيستمد قوته من الافكار السعيده اللي بالنسبه له، ملناش دعوه ايه الافكار دي ها. المهم يعني نينج بيسيب المعلم ده هو والافكار بتاعته وبيتجه بعد كده لمستر جلامبو اللي بيحب الفراخ الجامبو علشان ده دور تدريب شي فينج. شي فينج بيبتسم كده وبيقول ان هو عنده بس سؤال واحد، الواد اللي مرمي على الارض ده مبتسم وسعيد ليه؟ هو بيفكر في ايه بالظبط؟ فبيقطع نينج كلامه وبيقول له بص يا ابني انت عايز القوه، عايز الشهره، عايز كل البنات تحبك، عايز تبقى فاجر وداعر وابن لذينه، كل اللي عليك تعمله انك تسمع كلامي. فبدون اي تفكير شي فينج يبدا ينحني ويذل في نفسه محاوله منه تاديه طقوس الاستعباد علشان نينج يرضى عنه ويعلمه نفس طريقه تفكير الناس اللي بيعبدوا السيد البدوي. يا سيدي يا بدوي.
هنا نينج حس بالسلطه وشعور انك انت تمتلك عبد، وبدا يؤمر في شي فينج يسلمه كل الفراخ المقليه اللي بيمتلكها. بيبدا شي فينج يعيط كده وبيعرف نينج ان ما فضلش معاه غير جناح فرخه مقليه. على طول بياخد نينج الجناح منه وبيأمره ان هو يروح يتدرب، هيلف 10 لفات حوالين الغابه وبعد كده هيبقى يفكر ياكله. في حين ما كان شي فينج عمال بيجري وهو جعان، كان نينج عمال بيتمتع ويتلذذ بالطعام قدامه، بالذات بالجناح المقلي اللي لسه واخده منه من شويه. وبعد نص ساعه برضه لسه عمال بيعيط ان كل اللي عمال بيفكر فيه نينج اللي اخد منه ورك الفرخه المقليه عمال بياكلها دلوقتي، لدرجه ان هو داس على لي شيو وكان هيموته من غير ما ياخد باله. بنشوف نينج بعد كده اللي كان اخد باله من مون، كان اخد باله ان مون عماله بتقرا في كتاب. لما بيركز كده بيلاقي ان ده مش مجرد كتاب عادي، ده كتاب تعلم الاساسيات لاستدعاء الوحوش السحريه. يروح نينج ينده عليها كده يسالها ليه لسه بتقرا في الكتاب القديم ده اللي بيستخدموه بس المبتدئين، ده سبب لها احراج لحد ما نينج بيعرفها ان هو هيعلمها تقنيه جديده، والتقنيه دي اسمها وحش الروح. تستغرب كده وبتساله ايه هو وحش الروح ده. بيبدا نينج يفهمها ان على عكس الوحوش اللي هي بتستدعيهم في العاده بيبقوا معتمدين على كميه الطاقه وخبرتها وما الى ذلك، الا ان وحش الروح بيكون مميز، وهو وحش بيكون مربوط بيها يزيد قوته كل ما هي تزيد قوتها، وبيكبر كل ما هي بتكبر. هنا مون ما كانتش متاكده من كلام نينج، وكانت بتفكر تروح تكمل قراءه الكتاب بتاعها لحد ما نينج بيقرر ان هو يستخدم تقنيه الاستدعاء بتاعته وبيستدعي حصد الارواح بتاعه. هنا هي بتنبهر بقى، بدات تقول في نفسها لا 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 انا عايزه وحش زي ده. بيقول لها نينج ان ده الوحش الروحي بتاعه، وبيسالها لو لسه كانت عايزه تروح تقرا الكتاب ولا تتعلم تقنياته. فهنا مون عينها بتلمع كده وبتقول له كتاب مين؟ ما يتحرق الكتاب على اللي عايز يقراه، علمني التقنيه دي. وبالفعل بيقرر نينج انه يعلمها. تشد مون شعره سحريه من شعراتها المليانه بالطاقه الروحيه، وبتبدا تحرك ايديها عكس عقارب الساعه عشان تحول الشعره بتاعتها لبيضه وحش روحي. بتبدا بعد كده البيضه دي تفقس. هي في البدايه كانت منبهره جدا متشوقه تعرف ايه الوحش الروحي بتاعها، لحد ما بتلاقي ان طلع لها عصفور او تقريبا ده كتكوت، تصدقني ما اعرفش، انا اعرف في المستقبل لو كنت مهتم. المهم هنا مون بتتضايق وبتعرف نينج ان هي كانت عايزه حصد ارواح، علشان كده بتمسك العصفور بتاعها وبترميه في وش نينج. بيبدا نينج يفكرها ان الوحش الروحي بتاعها يا دوب لسه مولود دلوقتي، فطبيعي ان هو يكون شكله ضعيف، ان هي كل اللي عليه تعمله هتاكله وتشربه وتعتني بيه لحد ما يكون قوي ويساعدها في المستقبل. بس في مشكله واحده ونسى يقول لها عليه، في العاده الوحوش الروحيه بتتغذى على الطاقه الروحيه بتاعت اسيادهم، وبما ان الطاقه الروحيه اللي بتخرج من مون في شعرها فده معناه ان العصفور ده هياكل في شعرها. بتحاول مون انها تشيله من دماغها بس ما بتعرفش. العصفور الفجر ده كان عمال بيتفاداها بكل سهوله لحد ما بينتهي الحال بانه اكل جزء كبير جدا من شعرها، شكلها كده هتكون صلعه قريب. المهم مون كانت مرعوبه جدا ان شكل كده العصفور بعد يومين ولا 3 هيخليها ما عندهاش ولا شعره واحده في دماغها، فعلشان كده بتحاول تهرب منه بس هو كان عمال بيطير وراها. نينج كان واقف يتفرج من بعيد وهو حاسس بالذنب نوعا ما. المهم يعني في وسط ما هو واقف كده بيجي شيتيان وبيقول لنينج ان هو الصحيح علمه ازاي يحل المشكله في الدرع بتاعه عن طريق ان هو يعمل درع للدرع، بس دلوقتي هو عايز يتعلم تقنيه هجوميه. وما بنعرفش ايه اللي حصل بعد كده، ان بينتهي بينا المشهد بعد كام يوم في الجبال. نينج رجع علشان يشوف هم وصلوا فين في تدريبهم، بس هو كان نسى حاجه مهمه تقريبا، الا وهي ان هو ما اكلش شي فينج بقاله كام يوم لحد ما بقى عامل شبه الزومبي. ده ادى ان شي فينج بيروح يهجم على ايد نينج علشان ياكلها، او لا ده اللي نينج اعتقده في البدايه، وطلع ان شي فينج في النهايه كان عايز ياكل بس ورك الفرخه المقليه. العصفور الروحي بتاع مون بيروح يقعد على كتفه. نينج بعد كده بياخد باله ان مون بتقول له ما يقربش منها، وكمان شافها مغطيه شعرها، بيكون لسه رايح يسالها ليه غطت شعرها ومش عايزاه يقرب منها، يلاقي ان العصفور الروحي بتاعها بيهجم عليها في محاوله منه انه ياكل شعرها. وبعد جدال طويل ما بين مون والعصفور الروحي تقرر انها هي اللي تقطع شعره من شعرها وتاكل العصفور الروحي بتاعها. في حين ما كان نينج واقف يتفرج من بعيد كده كان عمال بيقول مع نفسه انه ما كانش يعرف ان الوحش الروحي بتاعها هياكل كميه الشعر دي وهو لسه في السن الصغير ده، فيا ترى ايه اللي هيحصل لما يكبر. تبدا بقى مون تلقي اللوم عليه، تعرفه انها لو كانت عارفه انها تخسر شعرها كله بسبب الوحش الصغير ده ما كانتش اتعلمت تقنيه الوحش الروحي. في يوم نينج متجاهلها وبيعرفها ان هي تكمل تدريبها وهو هيبقى يشوف حل للموضوع ده بعدين. بيقف كده شويه مع نفسه وهو عمال بيقول ان في ذكريات صاحب الجسم الاصلي تقريبا في زهره او نبته اسمها فاتيكا اللي بيصنعوا منها كريم الشعر، ممكن يبقى يجيبها المون علشان تكتر وتطول شعرها. لكن للاسف ذكريات صاحب الجسم مشوشه ومش قادر يكتشف فين المكان اللي بتكون فيه الزهره دي لحد ما بيفتكر شيوي، وبيقول مع نفسه ان بما انها معلمه من المستوى اس كانت خطيبه نينج صاحب الجسم الاصلي، فده معناه انها اكيد عارفه مكان الزهره دي. وفي حين ما هو كان عمال بيفكر كده بتيجي شيوي لانها كانت اخدت بالها ان هو كان عمال بيبص عليه، وبتساله هو بيفكر في، بيقوم معرفها ان هو كان عمال بيفكر في زهره فاتيكا ان هو محتاجها. هو بيسالها لو كانت تعرف مكانها، بتعرفه شيوي ان الزهره ديت موجوده في احد الجبال، لكن للاسف الشديد الجبل ده خطير جدا، كل اللي راحوا علشان يجيبوا الزهره ديت ما رجعوش احياء بسبب ان بيقال ان في وحوش كتير جدا بتحمي الزهره دي. نينج كان عمال بيقول مع نفسه مفيش حاجه خطر عليه طول ما هو بيستخدم نقاط النظام وبيستخدم تعويذات قويه، بس المشكله ان هو مش عايز يصرف كل نقاط النظام اللي معاه عشان لو وقع في مشكله بعد كده يعرف يستخدم تعويذ ما يتزنقش زي ما حصل قبل كده في مواجهه روش. فعلشان كده بيعرض على شيوي ايه رايها لو تيجي معاه. توافق شيوي على طول طبعا، بس بتعرف
وبتعرفه انها عندها شرط واحد. لما بيسالها نينج ايه الشرط بتاعها بينتهي بينا المشهد بعد ربع ساعه. كانت شيو عماله بتنده على الطلاب وبتعرفهم انها هتشرح لهم درس جديد. هم طبعا لما بيجوا بينصدموا من المنظر اللي هم بيشوفوه، الا وهو انهم شايفين نينج دلوقتي شبه ملط، لان شيو كانت عماله بتعطيهم درس احياء عمليا باستخدام جسم نينج. بعد كده بيرجعوا كلهم للاكاديميه، في حين ما كان نينج ماشي مع طلابه ياخد باله ان في حد بينادي عليه، واللي بيطلع المعلم لونج غون. بيقول لنينج ان طلابه هيفشلوا في الاختبارات، بما ان اغلب المعلمين اللي هيختبروا طلاب نينج هم من المستوى بي، بينصحوه من الاخر يعني ان هو ينسحب. طبعا الكلام ده كان عصب تشانج، بيقول له انت عبيط ولا ايه؟ بيبقى لسه هيسب لهم بالاب والام، كان نينج بيلحقه وبيقول له يحترم فرق السن اللي ما بينهم. كان في الحقيقه نينج كان عمال بيقول في نفسه اقسم برب الكعبه لولا ان نقاط النظام اللي معاه ما تكفيش كان فشخ الاكاديميه كلها، وبالذات ده علشان مش نازل له منظور. لحد ما بتيجي روشي بتقطع تفكيره بتعرفه ان الامتحان الاول هيبدا دلوقتي، واللي هي هتكون المسؤول عنه. بيدخل كل طلاب نينج علشان الاختبار الاول بتاعهم، في حين ما كان المعلم لونج وون متعصب جدا، كانه كان عمال بيقول في نفسه انهم اكيد هيفشلوا في الاختبار ده، لان الاختبار ده هيكون اختبار ورقي اللي هيكون معتمد بشكل اساسي على المواد اللي هم ذاكروها، واللي تقريبا نينج ما علمهمش اي حاجه فيها، علشان كده كان مطمن. المهم في الجهه الثانيه في الفصل بتاع المعلمه روشي كان كل طلاب نينج جاهزين للامتحان، تقريبا كانوا جاهزين للامتحان. ان تشانج اول ما بيشوف الاسئله دي بترجع ترتعش من صعوبه الكلام اللي اول مره يشوفه في حياته. شي فينج ما كانش فاهم ليه في اشكال هندسيه في اختبار اللغه الصينيه، اما بالنسبه للي شيو فهو كان استسلم خلاص، ده بسبب ان ورقه الامتحان كبيره جدا. حين ما هو كان مستسلم كده بتيجي المعلمه روشي بتبص لهم كلهم بشكل مرعب، وهي بتقول لهم ان لو كان بيفكروا يغشوا بطريقه ما فده على جثتها، وانها مستحيل تسيبهم يغشوا. وفي الاثناء ديت كان نينج مستنيهم بره لحد ما يخلصوا الامتحان بتاعهم. بعد ساعتين تقريبا بتخرج المعلمه روشي وبتقول لنينج ان الامتحان انتهى، ودلوقتي هي معاها نتائج الاختبار. طبعا المعلم لونج وون اول ما بيسمع الكلام ده بيجي علشان يشمت في نينج ويقول لنينج ان اكيد طلاب الاغبياء فشلوا في اول اختبار ليهم. بعد كده بياخد نتائج الاختبار من المعلمه روشي، لكن اول ما بيبص في الورقه بينصدم من اللي هو شايفه، ده بسبب انه اغلبهم جاب في الامتحان 60 درجه فما فوق من اصل 70 درجه للنجاح. نينج بقى بيستغل الفرصه دي بما ان الوضع اتقلب على المعلم لونج وون وبيبدا يتشمت فيه، فبيقوم المعلم لونج وون مطبق الورقه كده بيقول لنينج ان اكيد طلابه غش والا مستحيل الفشل دول ينجحوا في الاختبار ده. بيبدا نينج يقول له ان هو ما عندوش اي صلاحيات في الاختبار. ثانيا المعلمه روشي بتكرهه. ثالثا لو عنده اي مشكله او اعتراض يروح يكلم المعلمه روشي بما انها هي اللي كانت مسؤوله عن الاختبار. فبيقرر المعلم لونج وون ان هو يستسلم للامر الواقع وبيغادر، وهو بيقول لنينج ان ده مش اخر اختبار والاختبارات الجايه اكيد طلابه هيفشلوا فيها. المهم بعد ما بيغادر المعلم لونج وون نينج بيبص بسرعه ناحيه طلابه وبيساله هم نجحوا ازاي، هل ممكن مثلا يكونوا غشوا؟ بس هم بيعرفوا نينج ان هم مش اغبياء زي ما واضح عليهم لانهم كانوا بيذاكروا في وقت فراغهم. المهم بعد كده بيعرفهم نينج ان من دلوقتي بعد الاختبار ده هتبدا الاختبارات الفرديه. الاختبارات الفرديه ان هم هيختبروا دلوقتي كل واحد بالتقنيات والمهارات الخاصه بتاعته، واول شخص هيختبروه في الفصل هو تشو. بس نينج لما بيبص لمضمار الاختبار بتاعه يلاقي ان هو شكله اكبر ومبالغ فيه، بس خلاص هم مفيش في ايديهم حاجه وبيبداوا يشجعوا تشو خلاص. الجهه الثانيه كان نينج اخد باله كان المعلم لونج وون عمال بيكلم احد المعلمين اللي من المستوى اس اللي كان المفروض في مهمه خارج الاكاديميه. يوم المعلم ده معرفه قريب جدا هيحصل بطوله الاكاديميات العالميه اللي هيتنافس فيها اقوى واشهر الطلاب من المستوى اس، لكن المعلم ده كان اخد باله بعد كده من وجود نينج في المكان. فلما بيعرفوا المعلم لونج وون ان نينج موجود هنا علشان هم بيختبروا الفصل بتاعه، يقرر المعلم ده ان هو هيراقب طلاب نينج عشان يشوف يا ترى هل اقوى معلم في العالم بعد ما فقد قوته لسه هيعرف يعلم تلاميذه. والغريب ان الاول مره نينج بيتوتر لما بيبص له المعلم ده، وبنكتشف ان المعلم ده كان اسمه المعلم ليو. فلما بيجي تشو يسال نينج لو كان يعرف المعلم ليو بينكر نينج ان هو يعرفه وبينصح تشو ان هو يركز في الامتحان بتاعه. شوف بعد كده المعلم لونج وون من غرفه المراقبه كان طالع على شاشات حلبة السباق، وكان عمال بيقول لهم ان ده اول اختبار لطلاب فصل نينج وهيختبروا فيه تشو، هيقيموا سرعته عن طريق المنافسه ما بين تشو واحد المعلمين اللي بيكون اسمه زينج مينج. المهم الاختبار كالتالي، بكل بساطه اللي يخلص السباق الاول هو اللي يكسب، وفي شويه عوائق كور الوان عملاقه من الاحسن يتفادوها علشان هتبطئ سرعته. هنا المعلم زينج مينج عمال بيتريق على تشو بينصحه ان هو يستسلم بكرامته بدل ما يخسر ويحرج نفسه قدام الكل. فبيبقى لسه تشو رايح يرد عليه الا وفجاه بيلاقي ان اول ما المعلم لونج وون بيعلن ان المسابقه بدات بيلاقي ان المعلم زينج مينج ده بينطلق لانه مفكر نفسه ذا فلاش، عمال بقى بيقول في نفسه ان تشو مش هيقدر يلحقه. بس ما بيكملش كلامه ده الا وفجاه بيلاقي تشو بيطير جنبه. فبيقرر المعلم زينج مينج ان هو هيستخدم الطرق الرخيصه، وهي انه هيستخدم بالونات الالوان العملاقه يا دوب بيلمس كل واحد منهم بحيث انهم ينفجروا اول ما تشو يقرب منهم. وبالفعل تشو ما عملش حساب ان هو هيعمل الحركه دي علشان كده بتلزق كل الالوان دي فيه، وبالفعل بتنجح الخطه بتاعه المعلم زينج مينج وبيقدر يبطئ تشو. في حين ما كان زينج مينج عمال بيجري كده بيقول لتشو ان هو اكيد هيفشل في الاختبار ده وهيطرد نينج وفصله كله من الاكاديميه. وبيستمر زينج مينج على هذا الحال، كل ما يقرب من بالونات الالوان العملاقه يفرقعهم علشان يبطئ تشو بقدر الامكان. بس تشو كان جاب اخره، بيقدر ان هو يتفادى كل البالونات ديت بكل سهوله. واول ما تشو بيقرب يتخطى المعلم
المعلم زينج مينج يفضل يتريق عليه ويقول له ازاي هو معلم وطالب من الفصل دي اسرع منه. الكلام ده كان عصب زينج مينج، علشان كده بيقرر يستخدم احد تعويذاته المنفجره وبيرميها بعد كده على تشو قبل ما يعديه. الضربه ديت كانت قويه جدا لدرجه انها بتعمل انفجار في الحلبه كلها تقريبا. بعد كده زينج مينج بيقول ان اكيد لما تشو خد الضربه دي اغمى عليه فيقدر ان هو يخلص السباق براحته، لكنه بينصدم بعد كده لما بيشوف ان تشو عمل درع وقدر يصد الضربه دي. طبعا الكلام ده كان عصب نينج، بينده على لونج وو وبيساله ازاي المعلم زينج مينج يمد ايده على الطالب بتاعه تشو، ومش المفروض ان ده ضد القوانين. فبيبدا لونج وو يعرف نينج ان اي حاجه مسموحه طول ما هم ما خرجوش من حلبه السباق. بيبص له كده نينج وهو متعصب وبيقول للونج وون ان المفروض الاختبار عباره عن سرعه بس، وان اللي يسبق التاني يكسب، لكنه شايف ان المعلم زينج مينج عمال بيستخدم طرق رخيصه عشان يكسب، زي ان هو يفرقع البالونات او يهين في تشو او حتى يستخدم عليه تقنيات هجوميه. هنا لونج وون بيبص نينج وهو عمال بيبتسم وبيكرر له نفس كلامه، بيعرف نينج ان طول ما هم ما خرجوش من الحلبه يبقى يقدروا يعملوا اي حاجه في حلبه السباق. بعد الكلام ده مباشره كانت مون اخذت بالها من حاجه، هو نينج راح فين؟ وبنعرف ان نينج طلع يفشخ المعلم لونج وون في غرفه المراقبه. يفشخه مينج بياخد منه المايك والكاميرا وبينده بعد كده على تشو، بيقول لتشو ان المعلم لونج وون قال ان اي حاجه مسموحه طول ما هم ما خرجوش من حلبه السباق. الكلام ده ينطبق برضه على تشو، ده ما يمنعوش ان هو يهجم دلوقتي على المعلم زينج مينج. بيبتسم كده تشو بيقول يا سلام بس كده من عينيا. وفي حين ما كان المعلم زينج مينج عمال بيجري في امان الله بيبص وراه علشان يشوف تشو لحق ولا لسه، ويا ريته ما بص وراه لانه بيلاقي رجل تشو في وشه. تشو كان مستخدم الدرع اللي نينج علمه له، فلما خبط في المعلم زينج مينج بيلزقه في الارض. وبعد كده تشو بيعدي خط النهايه وبيكسب الامتحان بكل سهوله. يبدا الكل يهتف له والكل كان فرحان ما عدا طبعا المعلم لونج وو اللي بيقول لنينج ازاي واحد من تلاميذه يضرب المعلم المسؤول عن الامتحان بتاعه، ان ده بيخالف القوانين الدستوريه والاكاديميه، فبالتالي بيعلن ان تلميذه فشل في الاختبار. يبص له نينج كده وبيقول له استنى ثانيه واحده، هو مش انت لسه قايل من شويه اما المعلم زينج مينج ضرب تشو ان اي حاجه مسموحه في حلبه السباق؟ بيبص لونج وون لنينج كده وبيقول له يا راجل انا قلت كده يا ابني، وبيعمل نفسه عبيط ومش فاكر. فهنا بقى نينج كان جاب اخره، مش مهتم بقى بكميه نقاط النظام اللي هيستخدمها على الحثاله ده، المهم ان هو هيربيه لحد ما بيجي المعلم ليه وبيعرف المعلم لونج وو ان تلميذ نينج ما خرجش القواعد، ان هو كان عمال بيتفرج وشاف ان هو فاز بعدل وانصاف. بيروح يهمس له كده وبيقول له من الاخر يمشي الدنيا لان لسه نينج عنده تلاميذ كتير، وبيعرفه ان هو طالما واثق ان نينج يستحق هو وطلابه يطردوا من الاكاديميه يعدي له الامتحان ده، واكيد في واحد تاني من طلابه هيفشل في الاختبار الجاي. بيوافق المعلم لونج وون وبعد كده المعلم ليه وبيروح للينج بيقول له مين كان يتخيل ان هو يحول الفصل الحثاله اللي هو فيه ده لطلاب اقوياء قوتهم بتنافس معلمين المستوى سي. بيهمس له كده في ودانه وبيقول له ان هو بيشفق عليه بعد ما كان واحد من الاقوى بقى واحد من الاضعف رغم ان هو لسه عنده جميع خبراته. المهم بيروح بعد كده المعلم لونج وو بيعرف الطلاب ان تشو نجح في الاختبار بتاعه، وبيطلب بعد كده من طلاب نينج انهم يستعدوا يختاروا واحد ما بينهم علشان يبدا الاختبار اللي بعد كده. فاول ما شي فينج بيسمع الكلام ده بيرفع ايده وبيطلب منهم ان هو اللي عايز ياخد الاختبار الجاي، وده بسبب ان لحد دلوقتي يا عيني الواد ده ما اكلش من ساعه ما كان بيتدرب مع نينج لان نينج منعه من الاكل. المهم بنشوف بعد كده شي فينج واقف في حلبة الاختبار الثاني مع المعلم ليفي اللي هيكون المسؤول عن الاختبار بتاعه. في الوقت ده كان نينج عمال بيقول لشي فينج انه لما يجي يواجه المعلم ليفي ينحني لمدة 10 ثواني وبعد كده هيقف بسرعة ويضرب المعلم ليفي. الجهة الثانية كان المعلم لونج وو عمال بيقول للمعلم ليفي ان المعلم زينج خسر في مواجهة تشو فهو لازم ما يخسرش المرة دي. وبيستعد بعد كده شي فينج والمعلم ليفي، بس المعلم ليفي كان اخد باله ان شكل شي فينج حالته الصحية لا تبشر بالخير، فعشان كده بينصحه يستسلم ويروح للدكتور. بس شي فينج بيقول له ابوس ايدك عايز اخلص الاختبار ده بسرعة، سواء انا خسرت او كسبت المهم ان انا هاكل بعد كده، يلا نخلص الاختبار ده. بيسمع المعلم ليفي الكلام ده فبيروح يهجم على شي فينج على طول، بس شي فينج بيقدر ان هو يتفادى الضربة دي في حين ما كان المعلم ليفي مصدوم. واللي صدمه اكتر ان شي فينج كان منحني وعمال بيعد من 1 ل10، دي حاجة عصبته جدا فعلشان كده كان رايح يضرب شي فينج. بس قبل ما بيعمل كده بيلاقي فجأة شي فينج واقف بسرعة، والحركة اللي عملها دي اثرت في كمية الدم اللي بتوصل للدماغ فعلشان كده فقد تركيزه ووعيه. كان اخر حاجة كان فاكرها ان نينج قال له يهجم على المعلم ليفي بعد ما ينحني لمدة 10 ثواني. ينجح شي فينج يعمل كده وبيدي للمعلم ليفي ضربة في نص بطنه، وبما ان شي فينج قدرته الاساسية كل ما يفقد تركيزه او وعيه يكون اقوى، الضربة دي كانت قوية جدا لدرجة انها لزقت المعلم ليفي في مدرج المشاهدين. وبعد كده بيفقد شي فينج تفكيره تماما وبيسيب المعلم ليفي مصدوم من اللي حصل. هو عمال بيقول في نفسه ان هو لو ما كانش صد الضربة ديت بايديه فكان زمانه دلوقتي مرمي في المستشفى. بس في اثناء تفكيره ده بينده عليه المعلم لونج وو بيساله ازاي خسر قدام الطفل الفاشل ده اللي ضربه ضربة واحدة وبعد كده اغمى عليه. بيبص له كده المعلم ليفي ويقول له يجي ياخد الضربة اللي خدها مكانه وبعد كده يتكلم، لانه دلوقتي بعد ما اخد الضربة ديت كمعلم شريف بيعتبر ان هو خسر قدام شي فينج، وبيسيب المعلم لونج وو متضايق ومتعصب. المهم لي شيو بعد ما شاف ان شي فينج اغمى عليه بما انه واحد من اعز اصحابه فعرف ازاي يرجعه لوعيه باستخدام الوراك المقليه السبايسي
وبالفعل اول ما شي فينج بيشم ريحه الورك المقلي ده بيصحى كده وبيتجه نظره لي شيو، لدرجه ان لي شيو كان شكله ندم بسبب الفكره دي، بسبب ان شي فينج بينقض عليه وكان هياكل دراعه كلها. بيبدا بقى شي فينج عمال بيجري ورا لي شيو، في حين ما لي شيو كان عمال بيقول له يهدى وهيجيب له الفراخ اللي هو عايزها. بعد 10 دقايق كان شي فينج عمال بياكل الوراك المقليه بكل سلام. لا، لي شيو كان مضطر انه يتحكم فيه علشان ياكل في هدوء، ده طبعا بعد محاولات شي فينج من انه ياكل ايد لي شيو. بعد كده لي شيو بيسمع المعلم لونج وو بينده عليه وبيعرفه ان الاختبار الجاي هيكون ليه، فبيروح لي شيو عند مكان الاختبار، بيعرفه المعلم لونج وو ان المسؤول عن الاختبار بتاعه هيكون المعلم بيلي، خبير في التنويم المغناطيسي والسحر النفسي. لساحرتنا المواهب أصيلة، وجلب الحبيب ورد المطلقة. أول ما بيبدأ الاختبار بيفعل المعلم بيلي تقنية مجال الوهم بتاعه، في حين ما كان المعلم لونج هو عمال بيراقب من بعيد وبيقول إن مجال الوهم بتاع المعلم بيلي مستحيل طالب فاشل من المستوى دي ينجح في إنه يخرج منه. المهم المعلم بيلي بعد ما بينجح إنه يدخل لي شيو المجال بتاعه بيهجم على لي شيو بعد كده بتقنية الأوهام اللي بتخلي لي شيو يبدأ يتخيل إن هو في بركان، والمعلم بيلي بيتحكم في الحمم البركانية وبيهجم بيها على لي شيو. طبعا لي شيو عارف إن دي مجرد هجمات ووهم وخدعه نفسيه، انه ما ينفعش يسيب الضربات دي تيجي فيه، اولا بجد لانها هتاثر بجد عليه وهتألمه، ثانيا بسبب انها هتأثر بجد عليه وهتألمه. وفي حين ما هو كان عمال بيجري كده بيرمي تعويذه التحكم على المعلم بيلي، بس المعلم بيلي بيصدها وبيلغاها بكل سهوله. فهنا لي شيو ما عادش عارف يعمل ايه، بسبب ان قدراته النفسيه لسه ما وصلتش للمستوى انها تتحكم في عقل معلم من المستوى سي بالسهوله دي. هو دلوقتي محتاج ان هو يشتت انتباهه بحاجه علشان يتحكم فيه من غير ما يصد التقنيه بتاعته. بس فجاه المعلم بيلي بيتهور، بيعمل وهم جديد بيستنسخ فيه نفسه ل3 نسخ، والثلاث نسخ دول كلهم بيهجموا على لي شيو باستخدام سحر الوهم الجليدي. الضربه دي جت فعلا في لي شيو وخلته يترمى على الارض كده وعلى وشك انه يغمى عليه، وده خلى المعلم بيلي يبدا يضحك ضحكات هستيريه نرجسيه، عمال بيقول لي شيو ان هو هيخلص عليه دلوقتي باستخدام تقنيه الظل العملاق بتاعه. يهجم عملاق الظلام على لي شيو ويكون على وشك يسحق لي شيو، بيحاول لي شيو ان هو يفكك عملاق الظلام بس برضه ما بيقدرش، بيحاول ان هو يصد الضربه ديت بقدر الامكان. حين ما كان المعلم بيلي عمال بيقول له مش هيقدر يهزمه، وعملاق الظلام بيكون انتهى من سحق لي شيو، خد باله المعلم بيلي بعد كده ان لي شيو مش موجود تحت ايد عملاق الظلام، ده لان لي شيو كان اتسلل من ورا المعلم بيلي في حين ما كان مختر بنفسه وداخل في حاله من جنون العظمه. هنا كان لي شيو بيبتسم له بعد ما نجح في انه يستخدم عليه تقنيه التحكم، وبيخلي بعد كده عملاق الظلام بتاع المعلم بيلي يهجم عليه بضربه قويه جدا. زي ما انا قلت ده كان مجرد وهم، كانه كان بيأثر بجد عليهم في الحياه الحقيقيه، عشان كده المعلم بيلي لزق في السقف من قوه الضرب. المهم لي شيو كان فرحان جدا، وبسبب فرحته دي النظام بيعطي النينج 100 نقطه نظام. في نفس الوقت برضه كان شي فينج فرحان علشان صاحبه وبيعطي النينج 80 نقطه نظام هو التاني. المهم يعني لي شيو بيروح لشي فينج وبيقول له ان هو تعبان جدا، فبيقرب منه شي فينج وبيقول له انا عندي الحل، كل وراك مقليه وهتبقى زي الفل. بيقرروا هما الاثنين بعد كده يتجهوا للمطعم ياكلوا شويه فراخ مقليه على ما يبدا الاختبار الجاي بتاع مو، وسابوا المعلم لونج وهو متغاظ في نفسه. وبس يا عزيزي المشاهد، اللي هنا نكون وصلنا لنهايه الموسم الاول من حكايه نينج المعلم المجنون. هو مش مجنون قوي يعني، بس هي القصه اسمها كده، بس ده مش مهم. المهم هو ان لو القصه عجبتك فلازم تشترك في القناه، ده حرام بجد يعني. 80% من اللي بيتفرجوا على فيديوهاتي مش مشتركين، عارف يعني ايه يا عزيزي المشاهد؟ 80% كتير. المهم سيب لي تعليق حلو زيك علشان على حسب التفاعل هكملها، لان ده موسم واحد بس منها. انت حرفيا القصه دي لو عجبتكم خليكم تزهقوا منها بسبب كميه الفصول بتاعتها، حرفيا كتير. A few moments later. اتمنى تكون الفكره وصلت. عامه هي القصه في رايي يعني الشخصي ممكن اعطيها 7/10، ممكن تاخد تقييم احسن من كده، بس هي اتظلمت بسبب رسمها، لكن الرسم بيتحسن يعني مع كل موسم جديد. المهم يعني انا مش عايز اطول عليك، مع ان انا طولت، عارف انها خاتمه طويله نوعا ما. الشخص اللي هيشوف الخاتمه دي كلها هو حاجه من اتنين، اما شخص ما عندوش حياه، سنجل بائس حساله سايب مذاكرته اي حاجه لها لازمه في الحياه وجاي يتفرج على الفيديو بتاعي، اما شخص بيحبني يعني، ودي حاجه تسعدني جدا، مع ان انت برضو اكيد ممكن تكون سايب حاجه اهم من انك تتفرج على الفيديو ده، مذاكرتك مثلا. سنجل بائس حساله بس بتحبني، ده معناه ان انا بحب، انا بحب الناس اللي بتحبني في الله طبعا. وبس اشوفكم في فيديو جديد، في امان الله. كتير.